اختي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في لايف جديد. معكم رحاب مجوهرات ريهام، المحل ديالنا فقدون اختصاص ديالو بيع وشراء الذهب 18 الكاره بجوده عاليه. المحل ديالنا كيتواجد في شارع الوفاء حي نرجس طريق صفرو في مدينه فاس، ولكن كنديروا لا ليفرزون جميع المدن المغربيه. فين ما كنتو كتوصلوا بالامانه ديالكم عندكم حتى الباب الدار ديالكم، كتاكدوا من الجوده ديالها وعاد كتخلصوا. هذه هي طريقه التعامل ديالنا مع لي كليون ديالنا. فوالا، فمرحبا بالناس اللي اول مره كيلتحقوا بنا اللايف. و كيف دائما كنقول لكم ما تنساوش تبارطاجيو لو لايف او ماكسيموم مع لي زامي ديالكم في لي مور في لي مور ديالكم افيك فو فامي افيك تو، باش كلشي يلتحق بنا اللايف ويستافد من لي زارتيكل اللي غادي نوريكم والميزات اللي كنجيب لكم بحال دائما. اذا ما تنساوش تبارطاجيو كيف قلت لكم، والناس اللي ما مابونيينش في لاباج ديالنا فيسبوك يدخلوا يتابوناو معنا في بيجو ريهام، باش اون فوا كنطلقوا اللايف ولا كنبوبليو شي دي فوتو ولا لي فيديو ولا اي حاجه كتوصلكم اون نوتيفيكاسيون، وهكا كتشوفوا حتى نتوما معنا داكشي اللي عندنا. فمرحبا بالاخت اميره زوجي زين. صافا الحمد لله حبيبتي. اتوا نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مالك ماتا تبارك الله عليك اختي، ديما منوره بوجودكم. ميرسي بوكو، ربي يخليكم. الادريسي الزهراء سلام اختي، مرحبا حبيبتي. عبد الصمد كذلك مرحبا. عندك خوات من الحضور اميره زوجي بيان سور حبيبتي، مرحبا خليك معايا في اللايف. ان شاء الله غنوريكم كاع داكشي اللي بغيتيو وجايبه لكم ميزات زوينين ان شاء الله هذا النهار. انا لاباس عليك؟ سلام اختي. ممكن تقولي شحال داير الغرام؟ هاجر الحسني مرحبا حبيبتي. الغرام داير 400 درهم دابا، 8000 ريال الغرام. مرحبا. كي دايره؟ بخير الحمد لله. شحال عامل الذهب الغرام؟ الادريسي الزهراء حبيبتي 400 درهم 8000 ريال الغرام. فوالا. السلام عليكم. وعليكم السلام. شحال اختي؟ خاتم ديال الرجال اختي خويا نو ما كاينينش والله ما عندي اختي. سهام الزولي السلام عليكم. وعليكم السلام. مرحبا بسهام. عثمان كذلك مرحبا. ربيع خاتم الزواج مرحبا. موجودين. انا غادي نقول لكم لي بري ديال لي زارتيكل كاملين اللي لابسه. فوالا اخوات من الحضور مرحبا. اللي بغا يبيع الذهب واش كتشريو وشحال داير الغرام؟ ناني هنا حبيبتي وي كنشريو الذهب داير باش نشريوه 330 درهم الا بغيتو نتوما تبيعوه، وجديد داير 400 درهم. فوالا. امينه سميح مرحبا حبيبتي. فاتي ارتيزان سلام الغزاله ديما انتي الطب، ربي يخليك حبيبتي. ميرسي بوكو فاتي. كي دايره؟ لاباس عليك؟ فين الغبر؟ كاع ما حضرتي معنا اللايف ديال البارح. انا اختي في المانيا. مرحبا. السلام عليكم. الله يوفقكم. امين يا ربي. ميرسي بوكو اصيل من البركه. سلام اختي. انا جديده معكم اسيا ورياش. مرحبا حبيبتي، مرحبا بك معنا في اللايف. بون الا كنتي اول مره غادي تشوفي اللايف دخلي لاباج ديالنا فيسبوك بيجو ريهام، تابوناي معنا باش اون فوا نديرو لي لايف يبقاو يوصلوك لي نوتيفيكاسيون. لينا خوات من الحضور مرحبا حبيبتي. انا نوريهم لكم دابا السلسله القصيره اللي في عنقك بشحال ما شاء الله عليك زوينات، ربي يخليكم. بون ميرسي بوكو كلكم على لي كومونتير الزوينين ديالكم. دابا غادي ندوز نقول لكم لي بري ديال هادشي اللي انا لابسه دابا. بالنسبه لهاد لونسومبل كيف ما كتشوفوا اللي كيجي تري شيك زوين بزاف في اللبسه، والثمن ديالو جد مناسب. فوالا شوفوا معايا البنات، فيه دي بيرل اون فير. فوالا ها هو دا لا باك ديالو، نقرب لكم لاكام باش يبان لكم مزيان. و لا غورميت انا نرجعها لتحت باش تبان لكم مزيان. شوفوا معايا هذه هي لا غورميت ديالو. فوالا ها نتوما شوفوا معايا هذه لا غورميت فيها هنايا دي بيرل اون فير، وبيان سور هاد لي بتي بيرل هنايا كيبري كيجيو زوينين بزاف اللبسه، والثمن ديال هاد لونسومبل كامل جد مناسب. فوالا شوفوا معايا لو كولي كيجي تري شيك البنات كيف ما كتشوفوا.
رائع جوست مانيفيك. هاد لونسومبل كامل شي حاجه نخوه رقي، شي حاجه زوينه بزاف، يعني تقدروا تلبسوها كو سوا في شي سورتيه كشي خريجه ولا في شي مناسبه في نامبورط كوا. يعني شوفوا معايا كتجي زوينه بزاف، زوين زعما بزاف لونسومبل كامل. والثمن ديال هاد لونسومبل البنات كامل كيبقى غير ب 11500 درهم، مليون و30 الف ريال. شي حاجه تري شيك البنات وزوين بزاف وراه ثقيل. شوفوا معايا غير لو كوليي كيفاش كيجيو، بيان سور راه طويل، غير انا شي راجعه اللور شويه باش يبانوا لكم لي زوطخ ارتيكل لي زوطخ شين. فوالا كيف قلت لكم كيبقى بمليون و30 الف ريال، 11500 درهم، 11500 درهم اللي هي مليون و30 الف ريال. الثمن ديال هاد لونسومبل كامل انا لابسه كيف ما كتشوفوا معايا رائع، وكيجي في اللبسه غزاله البنات، وحتى الثمن ديالو جد مناسب او بروموسيونيل. بيان سور كيف ما ولفتكم دائما كنجيب لكم لي زارتيكل باثمنه جد مناسبه. فاتي ارتيزان وي ما حضرتش البارح مي شفتو ابري. مرحبا حبيبتي، ماشي مشكل حتى الا غاتيتي شي لايف راه كيبقى اونغيستري في لاباج فيسبوك ديالنا. جبلي خص تبارك الله عليك كلشي زوين. الله يبارك فيك اختي شيماء سعدون، ربي يخليك، ميرسي بوكو. غير شي سلسله غليظه وطويله. مرحبا نور سعيد، مرحبا اختي، موجودين. كاينه هذه اللي انا لابسه هنايا كيف ما كتشوفوا معايا ديال الحضور، والثمن ديالها جد مناسب. شوفوا معايا حتى هي فيها لا بيرل اونفير فوالا وغليظه وصحيحه وشي حاجه ديال ديما زوينه بزاف، والثمن ديالها جد مناسب. فالسلسله كتبقى هاد غير بمليون و180 الف ريال اللي هي 19000 درهم، 19000 درهم او بيان 1900 اورو، 100 بلوتو 1900 اورو ولا 19000 درهم، واللي هي مليون و180 الف ريال، 2 مليون قل 20 الف ريال. فوالا هذا هو الثمن ديال هذه بالتعليقه ديالها. راها صحيحه البنات وثقيله، بيان سور راكم كتشوفوا معايا كيفاش كتبان ثقيله وصحيحه وزوينه. فكيف قلت لكم الثمن ديالها هو 19000 درهم، مليون و180 الف ريال. بالنسبه لهذه اللي انا لابسه هنايا كيف ما كتشوفوا معايا كتجي زوينه بزاف حتى هي، والثمن ديالها جد مناسب وفيها لي بتيت بول. وبيان سور نتوما عارفين البنات اي حاجه فيها لي بول كتجي تري شيك وتري طوندونس هذا العام هذا. فالثمن ديالها كيبقى ب 3100 درهم، ثمن جد مناسب اللي هو 3100 درهم اللي هي 62000 ريال. بالنسبه لهاد لاشين بيان سور طوندونتيف راه فيها كلشي كتبقى 3100 درهم، 62000 ريال هاد لاشين بوندونتيف. سكي كونسيرن هاد لا باك دو مارياج اللي سولتوني عليه بزاف، فوالا شوفوا معايا الثمن ديال هاد لا باك دو مارياج كيبقى ب 68000 ريال، 3400 درهم، 3400 درهم، 3400 درهم اللي هي 340 اورو، 340 اورو ولا 3400 درهم هي 68000 ريال. هاد لا باك دو مارياج كيبقى غير ب 3400 درهم اللي هي 68000 ريال. ثمن جد مناسب و صراحه كيجي زوين بزاف وغافينيتي، شي حاجه جديده تري طوندونس وصحيحه. يعني كيف ما دائما كنقول لكم لي زارتيكل كاملين الجوده ديالهم زوينه بزاف ومخدومين مزيان. فوالا غندوز نقول لكم لي بري ديال هاد الخاتم اللي انا لابسه هنا. هذا كيبقى البنات ب 1900 درهم، 850 الف ريال، 1900 درهم اللي هي 58 الف ريال، 1900 درهم هو الثمن ديال هاد الخاتم اللي لابسه هنا. فوالا 1900 درهم او بيان 1900 درهم او بيان 190 يورو، 190 اورو ولا 150 الف ريال. هذا هو الثمن ديال هاد الخاتم. بالنسبه لي 3 براسلي كيف ما كتشوفوا معايا كارتي، شي حاجه زوينه تري شيك وبراتيك ديال دائما مانس، ما كيشدوا لا في حوايج لا حتى شي حاجه، يعني تقدروا تلبسوهم ما تحيدوهمش كاع من ايديكم. كيبقاو بمليون و40 الف ريال، 12000 درهم، 12000 درهم، 12000 درهم اللي هي مليون و40 الف ريال. بالنسبه لهاد لي 3 براسلي كيبقاو بمليون و40 الف ريال اللي هي 12000 درهم، 12000 درهم اللي هي مليون و40 الف ريال. هو الثمن ديال هاد 3 براسلي لي 3 براسلي. فوالا بالنسبه لهاد الكورميت شوفوا معايا هاد لا غورميت اللي انا لابسه هنا. فوالا شوفوا كتجي زوينه بزاف وبيان سور ديال الحصيره. نتوما عارفين لي غورميت ولا لي شين كو سوا زعما ديال اليد ولا ديال العنق ديال الحصيره كيكونوا صحاح وزوينين بزاف وتري شيك، شي حاجه طوندونس يعني ديال دابا هما اللي خارجين هذا العام. فوالا شوفوا معايا والثمن ديال
كيف قلت لكم الدنيا هانيه ما عندناش هاد لا غورميت كتبقى كتبقى كاع هاد البيع والشراء شنو غيوقع كاع 6000 درهم 120 الف ريال حاجه بضمان 120 الف ريال ديال مع مول الامانه ماشي هاد لا غورميت 6000 درهم 120 الف ريال هو الثمن ديال هاد لا غورميت. بالنسبه لهاد لي 3 غورميت ديال لي بول شوفوهم معايا كيجيو زوينين بزاف حتى هما تري شيك مكاينينش بزاف ولكن غير كيكونوا بوحدهم كيجيو حليلوين في اليديده وكيبقاو بثلاثه بهم البنات ب 5900 درهم 5900 درهم. هادو بثلاثه كيبقاو ب 5900 درهم اللي هي فوالا اللي هي 180 الف ريال. بالنسبه لهادو بثلاثه كيبقاو ب 180 الف ريال اللي هي الواحد. سينون بغيتو البنات غير غورميت وحده كتبقى ب 2000 درهم 2000 درهم هي 40 الف ريال لا غورميت. عجباتكم غير وحده البنات وبيان ما قديتو زعما تاخذوهم بثلاثه كيبقاو ب 40 الف ريال الواحد اللي هي 2000 درهم لا غورميت. سينون بغيتو بثلاثه كيبقاو ب 5900 درهم 5900 درهم و كتنقص 100 درهم حيت الا درنا 2000 درهم فوا 3 غادي تعطي لينا اكثر يعني غادي تعطي لينا 6000 درهم 6000 درهم. دونك الا خديتوهم بثلاثه كتنقص لكم 100 درهم وكيبقاو غير ب 5900 درهم اللي هي 180 الف ريال. هذا هو الثمن ديال هاد لي 3 غورميت وبيان سور لي بول شي حاجه توب. فوالا الله يسهل عليك. امين يا ربي. ميرسي اختي فاطمه قاسمي. حجيبه بن جلون كذلك مرحبا. امينه سميح مرحبا حبيبتي. فوالا سلام اختي انا جديده معكم مرحبا بالناس الجداد ما شاء الله عليك زيونات ميرسي بوكو. سلام اختي غفرانك يا الله مرحبا. بشرى فلاليك بيضه ولفنا السيدات ديالك الله ينورك. بشرى فليلي مرحبا حبيبتي ميرسي بوكو ليلي خطيك شكرا بزاف. اختي شحال داير الذهب؟ سهام الزولي حبيبتي 400 درهم 8000 ريال دابا وصل الذهب 8000 ريال. فاطمه قاسمي مرحبا حبيبتي مرحبا. فاشي وي ما هضرش تبارك الله عليك كلشي زوين. فين هادشي اختي بغيتو فالمحل ديالنا كيف كنقول لكم دائما كيتواجد في شارع الوفاء حين نرجس طريق سطرو في مدينه فاس. فوالا ولكن كيف دائما كنديروا لا ليفريزون لجميع المدن المغربيه. فوالا شحال داير الذهب الغرام 400 درهم 8000 ريال داير الغرام. السلام راكي منوره بوجودكم ميرسي بوكو على لي كومونتير زوينين ديالكم. جي لو بري اون اورو سيل فو بلي ماريا بلا نوفا. داكوغ حبيبتي راني كنقولوا غير الا نسيت ولا شي حاجه. شحال داير الغرام ديال الذهب 400 درهم 8000 ريال. سلام شحال بوندونتيف بوحده عافاك. واش ديال هاد السلسله هادي مرحبا. شوف لي شحال بوندونتيف بوحده كتبقى شحال هادي بوحده كتبقى السلسله كتبقى ب 7100 ولا هذيك السلسله التعليقه كدير 11000 و900 والسلسله بوحدها تعليقه 7100 درهم. فوالا البنات اختي لا مازال ما قلت البري داكشي علاش سولت. برافو عليك. هادي اللي لابسه هنايا ما تاكدتيش راه كيطلع لهم الدم ملي كتقولي انت كيسحب لهم واش كنكذبوا فهمت. فوالا شوفوا معايا البنات هاد التعليقه بوحدها كتبقى ب 7100 درهم 7100 درهم. هادي بوحدها كتبقى ب 710 اورو 710 يورو اللي هي 7100 درهم 7100 اورو. فوالا هذا الثمن ديال التعليقه بوحدها. سينون بغيتو غير لاشين بوحدها هذه بوحدها كتبقى ب 11900 درهم 11900 درهم 11900 درهم. بالنسبه لهذه بوحدها بجوج بهم البنات كان يعني هذه كامله لاشين بوندونتيف كتبقى ب 19000 درهم 19000 درهم اللي هي 1,180,000 ريال 1,180,000 ريال. فوالا هذا هو الثمن ديال السلسله كامله. فوالا شحال بوندونتيف انا جاوبتك اختي سلمى نور الدين. سلمى السلام عليكم اختي عندي سلسله رقيقه وبغيت اماره ديالها واش كاينين سلمى السلفيه؟ وي بيان سور كاينين موجودين. قولي لي غير لو مونطون اللي يناسبك اختي ونوريك لي بوندونتيف كاع اللي بغيتي. مهبولت محمد مرحبا بحبيبتي صافا لاباس عليك المتتبعات الاوفياء ديالنا. سلام اختي السلسله اللي في عنقك الصغير بالنسبه لي انا لابسه هنا كتبقى غير ب 3100 درهم اللي هي 62000 ريال ثمن جد مناسب. كتبقى كيف قلت غير ب 62000 ريال اللي هي 3100 درهم وزوينه بزاف وديال لي بول كتجي تري شيك في اللبسه. بيان سور دابا تقدر ما تبانش لكم مزيان حيت شويه عنقي شارجي ولكن غير كتكون بوحدها كتجي غزيوله البنات. فوالا بخي الغرام سكينه عبد الصمد 400 درهم 400 درهم 1900 درهم هي 38000 وي
1900 درهم هي 8 أو 38 ألف ريال. هذا شحال داير؟ هو هذاك 1900 درهم. هذا غير 38. فوالا البنات شوفوا معايا، هذا كيبقى ب 38 ألف ريال هي 1900 درهم. فوالا 1900 درهم بالنسبه لهذا الخاتم هذا اللي هنايا زوين بزاف. وصحيح البنات فريمون انا صدمني ثمنه حيت في الوسط حتى الواش 58، ولكن غير ب 38 ألف ريال ثمن جد مناسب. كاميرا فيك خواتم الحضور. اميره زوجي مرحبا حبيبتي. جو بونس اللايف ديال البارح وريتكم خويتمات ديال الحضور وريتكم خويتمات وحدث، ولكن ماشي مشكل غير خليك معايا في اللايف نوريك كاع داكشي اللي بغيتي. مرحبا نجاة 4000 اختي راكي اللي كتقدم حبيبتي. نقدر نكون قلت شي ثمن غلط ولكن راني كنرد البال، كنرجع نرد البال. اختي اين بلاصه في شارع الوفاء بالضبط؟ ياسمين المور حبيبتي ناسقين مع كاش بليس و فاس مع الشونج ديال الفلوس. فوالا تحياتي لكم كذلك. اختي نعرف شحال الغرام. حبيبات بناتي 400 درهم 8000 ريال للغرام. فوالا اختي انا ما نبغي نشري في الثمن 10000 درهم باش تنصحيني يعني شنو نشري. زياد زيزو اختي او بيان خويا جو سي با ديال من هذاك البروفيل 10000 درهم غتاخد لك شي حاجه زوينه، اما سلسله بحال كاينه وحده وقيله جو بونس قل من هذه السلسله ديالها رقمنا. تقدر تاخد سلسله كبيره، تقدر تاخد سنيسله بالتعليقه ديالها، تقدري تاخدي بزاف د ميليج غورميت خاتم، كاين بزاف ما عرفتش بالضبط انت شنو اللي كتبغي ديري اكثر. بونجور جو في مونجي بغيت سنيسله نعطيك اختي اللي بغيتي غير قولي لي اونصومبل. تقدري تاخدي اونصومبل كامل فيه لي بوكل سنيسله وخاتم بوكوا با كاينين ما واصلينش كاع حتى 10000 درهم، كاينين 10000 درهم على حسب. قولي لي انت اختاري شنو بغيتي. عافاك اختي عندك النظام اللي مشلين بالضبط الثمن. عافاك خديجه صبر باس بريفي حبيبتي دوزي بريفي راهم موجودين كاينين. زين صافوريني عافاك خواتم ديال الزواج. امورات ندى حبيبتي شوفي معايا هاد الخاتم اللي انا لابسه هنا، هذا كيبقى غير ب 68 الف ريال اللي هي 3400 درهم. هذا الخاتم ديال المارياج غافينيتي صحيح و تري طوندونس هو اللي كاين هذا العام، كيبقى ب 3400 درهم اللي هي 68 الف ريال. 68 الف ريال هو الثمن ديال هاد لونسون بلوتو ديال هاد الخاتم اللي انا لابسه هنايا. واش داب بيان سور ال ان مالونا دهب بيان سور. واش هادشي واش بلاك عمر الشرقاوي نو خويا سي دو لور بيور 18 كارا ديال 18 كارا. بغيت واحد الخاتم بالحجبه كبيره 100. مرحبا حبيبي موجودين كاينين. قولي لي غير لو مونطون اللي يناسبك وانا نوريك داكشي اللي بغيتي. فوالا شي دهب ولا ميتاسيون بيان سور دهب بيان سور دهب. سلمى كاينه سلسله على ما شوف على ما نسالي اخويا شوف على ما نسالي هذه شحال ما عرفتش اختي شنو بغيتي في الكومونتير. ممكن تعاودي تكتبي لي السلام لاباس عليك الحمد لله سي تو بلي خواتم د مارياج امي لها حبيبتي. شوفي معايا هاد لا باغ د مارياج اللي انا لابسه هنا كيبقى ب 68 الف ريال اللي هي 3400 درهم 3400 درهم او بيان 340 اورو اللي هي 340 اورو ولا 80 الف ريال. جاوبيني اختي اميره نفسي حبيبتي. ممكن تولي تكتبي لي حيت راني ما شفتش الكومونتير ديالك. شحال السلسله القصيره اللي في عنقك زوينه. سيف حبيبتي هذه كتبقى غير 62 الف ريال 3100 درهم ثمن جد مناسب وسلسله زوينه بزاف كتجي في اللبسه رائعه. اللهم بارك في هذا المكان وزيد فيه امين يا ربي. ميرسي بوكو شكرا على الدعوات ولي كومونتير زوينين ديالكم. منين ليا داك الخاتم مزيان نشوفو. لولا مروه مرحبا حبيبتي هانتي نقرب لك لاكام وكاع ديري ليه انتي سكرين وبقاي تزومي وخدي راحتك شوفي شحال ما بغيتي. فوالا شوفي معايا اختي ها هو هذا ما عرفتش بعدا واش ديال المارياج ولا حيت هذا ديال لونسون. الحال ديال الحجوجي هذا الخاتم هذا شي حاجه صحيحه وزوينه يعني ما غيطير منه لا حجر لا حتى شي حاجه ديال ديما ديال البنات تبقى معكم حياتكم كامله. علاش لا انا بحال دخلت. لولا مروه مرحبا حبيبتي مرحبا جنات مرحبا. فينا بلاصه شارع الوفاء حين نرجس طريق صفر في مدينه فاس.
فوالا. خليل 400 درهم اختي الغرام، والميتال داير 410 درهم. فين خدمته؟ شوفوا هاد الكومونتير هذا الصراحه خاصني ندير ليه ايبانغلي بالنسبه للناس اللي كيقولوا لي راكم مغليين ب 400 درهم. هاد الدري هذا واقيلا جو بونس لي دار هاد الكومونتير ولد الدومين، ولد الحرفه، وعارف باللي تابعني ميطال يعني كماده خام مازال ما مخدوم ما حتى شي حاجه، داير 410 درهم. يعني حنا ما زدناش فيه حيت طونكو مازال ما تسالى الكونفينمون، مازال ما دخلنا سلعه جديده يعني ديال هاد الوقيته هادي. حنا كنبيعوه بنفس الثمن باش كانت، يعني ما زدناش نهائيا فيه، كنبيعوه فيه هو عاوتاني في بنفس السرير الثمن. راه كاين اللي كتمشي بالموديل وكاين اللي كتمشي بالغرام. قول في السرير حتى هو براسو ولا ما كيف سمعتي اخويا خالد الا كنتي مازال معنا في اللايف راك عارف هذا الشيء. كيمشيو بالموديل دي فوا، كيمشيو بالموديل ماشي بالغرام. الثمن ديال الذهب حنا كنقولوا الثمن اون جينيرال، ولكن لي زارتيكل اللي كنلبسوا لهذا راهم كيمشيو بالموديل. هادشي اللي كاين. فوالا كتصيفطوا الكازا. حفيظي وي بيان سور كنصيفطوا الكازا لجميع المدن المغربيه فين ما كنتو خصكم حتى للدار. كنسمعك اختي كنسمعك. كاينين سنيسات بديك 1500 درهم وي موجودين. قولي لي يا اختي الا بغيتيهم في كومونتير نوريهم لك. مرحبا. فلوس كون غير الو فاش الو السلام عليكم. شحال داير الذهب الغرام؟ لميا قريش حبيبتي 400 درهم الغرام داير الذهب زعما في المغرب كامل. مرحبا 8000 ريال. سلام اختي بغيت نسولك على الموديل اللي خارج دابا. روما ناديه حبيبتي دابا راكم عارفين مع الكونفينمون كورونا داكشي ما كايناش شي حاجه زعما دابا، ولكن قبل الكونفينمون ولا بالنسبه للذهب كيمشي بحال نقولوا طوندونس العام كامل. كاين جاكوار غافينيتي، المهم هادو هما اللي كاينين دابا. بالنسبه للكمالج كاينين لي فيس لي فان كليف، كاينين بزاف على حسب. سولك الموديل اللي خرج. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته صديقتي العزيزه كطار مدينه فاس. تحياتي لخويا الطاهر مرحبا. شحال الثمن ديال السلسله الاولى اللي كنلقى بالخاتم والبراسلي؟ فاطمه رفيقي هذا كوليي بلي بوكل ديالو بالحلقات وبالغورميت. لونسومبل كامل كيبقى بمليون و 30 الف ريال. 11500 درهم 11500 درهم او بيان 1150 اورو 1150 اورو اللي هي مليون و 30 الف ريال. بغيت واحد الخاتم الحجره كبيره 3000 درهم. طاووس 100. مرحبا حبيبتي دابا نوريه لك. مرحبا. عافاك اختي وريني الخاتم ديال الزواج يكون ارخص ثمن. حمزه خرجه ارخص ثمن كيبقى من 1700 درهم وانت طالع اخويا او بيان اختي جو سي با ديال من لو كونط. سعاد محسن السلام عليكم مرحبا اختي. ايمه في حدود 40000 موجودين اختي موجودين. انا نوريكم دابا خويتمات ديال المغياج. هاد النهار والله ما خليت لهم في الامانه علاش ما كيخليوش الناس يشوفوا البياسه ديالهم. هما زكار كيديروا اليزا حبيبتي باس بريفي سرات سور كوموند ماشي. كاين الناس اللي عندناش دابا في المحل كيشدوا البياسه كيشكرونا عليها الصراحه. انا نصيفط كاع الاوديوات ديال الناس اللي كيديو السلعه. وكاين اختي بشحال سنسله طويله. الهام بيلا حبيبتي السلسله الطويله هذه كتبقى كلها بالبوندونتيف ديالها بكلشي 19000 درهم 19000 درهم. سينون بغيتي غير السلسله بوحدها كتبقى ب 11900 درهم، ولا كانت غير هذه بوحدها كتبقى ب 7100 درهم 7100 درهم 7100 درهم. فوالا كديري الطلاقه وتهضر. هذا هو الثمن ديال السلسله كامله. لا ماشي مشكل منين توصل دابا نردها لك ماشي مشكل والله تردها لك. انا لا انا حلفت كاع عليها ماشي مشكل الدنيا هاني ولا لا. شوفي الحمد لله سلامتك ما عجباتكش المحل في اكادير. اسماء نو حبيبتي المحل ديالنا كاين في شارع الوفاء حين نرجستر قصفرو في مدينه فاس، ولكن كنديروا لا ليفريزون لجميع المدن المغربيه يعني فين ما كنتي نصيفطوها حتى لعندك. مرحبا والله الا ما عجبوهاش البياسه ترديها. كنتي راكي ديما منوره تبارك الله عليك. الله يبارك فيك حبيبتي سلمى منوره بوجودكم ميرسي بوكو. فلوسك ترجع لك كامله ما تخلصي لا ليفراج ولا تعال. السلام عليكم ورحمه الله. بغيت نسولك شحال راه يدير زهر شكرا باس بريفي. لا هو الزهر هذا شي احمد معك فيه ولا هكا ما يخليها تشوف شنو غتخلي. دابا هما ملي كيبغيو هما الخدمه ديالهم ممنوع كيقولوا له تحل البياسه كيشرطوها عليهم هما الحلقات ديال ولكن باش يشوف الكليان البياسه باش يسوقو هو قالت لك السيده نشوف البياسه عطيها تشوف البياسه. واش انا دابا جيتي عندي المحل واش ذهب حليمه سعد وي بيان سور ذهب كنعرضو في الانترنت. هي حبيبتي راه التليفون اوكيبي دابا كيهضروا غير تسني شويه وغادي يجاوبك. عفيدي جو سي با كيفاش
ماشي باش مشكل. الكومونتير ديالك ممكن تولي تكتبي ليا. مرحبا لاله ماشي مشكل. الله يهديك. مرحبا شكرا. مرحبا. تسخرى من الداخل والوجه. منير باري وي موجودين. مرحبا لاله. مرحبا. سلام اختي، بغيت نشوف شي خاتم تاع المرياج بثمن 40000 ريال. الله يجازيك. سلوى مرحبا حبيبتي. خويا السن ديال المرياج ما يفوتش 40000 ريال، وخاتم ديال الحضور يكون فيه شي حجاره كبير. حتى ندخل واتساب اختي وصوريه ليا. لولا مروه مرحبا حبيبتي افيك بليزير. دوزي بريفي راه الرقم ديالنا ايبانغليات 0661 72 24. تما نجاوبكم مزيان ونهضروا في لي ديتاي، حيت كيف دائما كنقول لكم في لي لايف كنوريكم لي زارتيكل وكنعطيكم لي زيدي اون جينيرال، كنقول لكم لي بري، ولكن بالنسبه لشحال من غرام في الارتيكل ولا الطول ولا العرض ديال السلسله ولا هذاك الشيء كيبقى لي ديتاي كيبقاو في بريفي. السلام عليكم تري مدام سيل بو بلي. بالنسبه للمضمه ما نقدرش نعطيك البري ديال هكاك الياتوار، خاصك دوزي بريفي ونوريوك لي موديل، وعاد ديك الساعه نقولوا لك الثمن، حيت خاص نشوفوا بعدا شحال فيها زعما، واش كبيره واش ثقيله واش صحيحه. تبارك الله عليك الزين. سماح الاندلسي الله يبارك فيك حبيبتي. صافا لاباس عليك؟ فين هاد الغبورات سماح؟ براسليات اللي لابسه وصال. مرحبا حبيبتي. ها نتوما هاد لي 3 براسلي اللي انا لابسه هنا كيبقاو 12000 درهم، 1,040,000 ريال. عافاكم البنات اللي داخلين معنا اللايف، ما تنساوش تبارطاجيو معنا لو لايف او ماكسيموم في لي ميور افيك فو زامي ومع كلشي باش يوصلهم اللايف وحتى هما يشوفوا معنا. فوالا. سلام اختي، بغيت نشوف ديك السنيسه اللي في عنقك وثمنها شحال. سيمو مرحبا خويا. انت شوف معايا، ها هي نقرب لك لاكام كاع. هادي كتبقى خويا ب 62000 ريال، 3100 درهم، 3100 درهم، 3100 درهم. فك اختي بغيت حلقات. اسماء ضفير مرحبا حبيبتي. قولي لي لو مونطون اللي يناسبك وانا نوريك الحلقات اللي بغيتي. مرحبا. خاتم دو مارياج بيدجي 2000 درهم. مرحبا. انا نوريهم لكم دابا، غنجبد لكم خويتمات افيك لي بري ديالهم. شحال دايره ديك السنسله اللي في عنقك حبيبتي؟ دايره 3. ما عرفتش انا وحده قصتي، ولكن ماشي مشكل غنقول لك. هذه كتبقى ب 3100 درهم اللي هي 62000 ريال. سينون هذا راه اونصومبل. فوالا شوفوا معايا كيمشي كامل ب1,030,000 ريال، 1,030,000 ريال. انا عجبني الخاتم جنات مرحبا حبيبتي. الى عجبك ديري ليه سكرين ودوزي بريفي على الراس والعين. بغا خصك باش تطلع، خصها باش تلصق. دير دابا الغرام. ليلى الحبيبتي 400 درهم، 8000 ريال الغرام واصل دابا. اخيتي على ما يسال اللايف وعاد عافاك شي اونصومبل رخيص جدا ويكون 77 ولا 76 بحال هكا. الا بغيتي كونفيرمي ليا في كومونتير نوريه لك. البخي ديال لي براسلي اللي لابسه 12000 درهم، هادو اللي انا لابسه هنا كيبقاو 1,040,000 ريال. مامون خليل الله عرفتي سامح مزيان من طاقيتي لينا مامون خليل. صافي لونطون ما دخلات معنا شي لايف وتوحشناها بزاف، توصلي لها سلامي. سلام اختي. شحال داير الثمن ديال باك جاكوار؟ مروه كنوني على حسب، كاين الصغير وكاين الكبير. براء بكر جاوبيني حبيبتي، ما شفتش الكومونتير ديالك، ممكن تولي تكتبي ليا شحال الغرام. هاشمي مولاي ابراهيم 400 درهم اخويا، 8000 ريال الغرام. فوالا اختي تبارك الله عليك. عافاك الكورميت الاولى اللي في يديك. حسام سراج الله يبارك فيك خويا ميرسي. بالنسبه لهذا الكورميت اللي انا لابسه هنايا كيبقى ب 6000 درهم، 120,000 ريال. هذه كتبقى ب 120,000 ريال. ابراهيم انا مش ما شاء الله الله يبارك فيك خويا ابراهيم، ميرسي بوكو، منوره بوجودكم كيف دائما كنقول لكم. خديجه بونجور. لا غورميت دو فوتر بوانيي الي ا كومبيان؟ ميرسي خديجه. سا كوت 6000 درهم، 120,000 ريال، 6000 درهم او بيان 600 اورو، 600 اورو ولا 6000 درهم واللي هي 120,000 ريال. هذه اختي خديجه كتبقى ب 6000 درهم، 120,000 ريال. سينون بغيتو هادو ديال لي 3 بول حتى هما كيجيو زوينين بزاف، والثمن ديال هاد لي 3 فوالا شوفوا معايا. فوالا شوفوا معايا هاد الخاتم اللي غنلبس لكم هنا. فوالا شوفوا معايا كيجي زوين في البيسه. بالنسبه للاخت اللي من قبيله وهي كطلب ليا خويتمات ديال الحضور، هذا زوين بزاف والثمن ديالو كيبقى جد مناسب، 3500 درهم، 70,000 ريال. وهو الثمن ديال هاد لاباغ 3500 درهم اللي هي 70,000 ريال، ثمن جد مناسب. بغيت نبيع شحال الغرام؟ حوريه حبيبتي 330 درهم الا بغيتي انتي تبيعي. القديم 330 وجديد 400 درهم.
حلقات العرس يكونوا هابطين. كنزه فارسي حبيبتي موجودين، قولي لي لو مونطون اللي يناسبك باش نعرف شنو نوريك. كاينين بزاف ديال لي موديل. شحال واصل الذهب الغرام؟ 400 درهم. السلام صافا بغيت شيخ تندوج عافاك اختي وري لينا وتقولي لي بشحال. اوكي لينا عمرو مرحبا حبيبتي. كاين هذا اللي انا لابسه هنا كيبقى ب 68,000 ريال، 3400 درهم، 3400 درهم اللي هي 68,000 ريال. هانتي شوفي شي ما نسيتكش غير دخلت وانا نطاقيك. فوالا شوفوا معايا عافاك اخويا اللي في عنقك رقيقه. ريما حبيبتي هذه اللي لابسه انا كتبقى غير 62,000 ريال، 3100 درهم، 3100 درهم او بيان 310 يورو اللي هي 310 اورو ولا 62,000 ريال ولا 3100 درهم. مامون خليل الله مرحبا بمامون خليل الله. فين هاد الغبورات؟ لاباس عليك؟ كلشي على خير. بغيت نشوف شي حلقات لي بول في حدود 1000 درهم. نو ما كاينينش حلقات ديال لي بول في 1000 درهم، كاينين جو بونس سامبل عاديين. ميرسي اختي وتبارك الله عليكم، الله ينوركم. ميرسي بوكو حبيبتي مروه. واش كتشوفي الميساجات ديالي؟ كنزه فارسي كاع اللي كيصيفط لينا في خيفي راه كاين اللي كيجاوب، راه دابا كنجاوبكم واحد بواحد. بونجور سي بور لا كوموند باني الي ا كومبيان اي ميرسي. جي ديجا ريبوندي على الكومونتير ديالك. بالنسبه لهادي ساكوت 6000 درهم، 6000 درهم، 120,000 ريال. فوالا اونسومبل رقيق ورخيص اون برا بكر. راني قلت لك اختي راه ما يتحلكش يكون عندك فيسبوك. نشوف شي غورميت والثمن. فاتي امينه مرحبا. كاينين هذه اللي لابسه هنا 6000 درهم، كاين هذا واحد ب 40,000 ريال هي 2000 درهم، سينون خديتهم بثلاثه كتنقص 100 درهم وكيبقاو ب 5900 درهم، 5900. صاحبتي وري هذاك الشيء اللي بغات الزين. مرحبا حبيبتي سامح، مرحبا بك انت وصاحبتك وكاع الناس اللي كيشوفوا معنا اللايف. فوالا كيف قلت لكم هادو ثلاثه كيبقاو ب 5900 درهم اللي هي 180,000 ريال. سيل تو بلي كوليي جاكوار. كاتي كال مرحبا حبيبتي، داكشي عندك زوينه حبيبه جاو معاك. ميرسي بوكو حبيبتي فاطمه الراديه ربي يخليك. اونسومبل رقيق ورخيص. مرحبا شي اونسومبل رقيق. ندوز الخواتي في هذه. ها نتوما نوريكم المغياجات اللي بغات اثمنه شويه ناقصه في الثمن. هذا كيبقى ب 2100 درهم، 42,000 ريال. هذا البنات كيبقى ب 2100 درهم اللي هي 42,000 ريال. هو الثمن ديال هاد لا باغ دو مارياج 2100 درهم او بيان 210 يورو، 210 اورو ولا 42,000 ريال. هذا هو الثمن ديال هاد الخاتم. انا نوريكم هاد الخاتم هذا كيبقى ب 2000 درهم، 40,000 ريال. فوتر تليفون سعاد السهلي حبيبتي. النيميرو تليفون ايبانغلي في لي كومونتير 06 61 72 24 79 0661 72 24 79. بونجور اختي لي شونج سي نتايا الكومونتير ديالك ما قدرتش نقراه، يتوحشك الخير اختي هنا موجوده. مرحبا بك ام خليل وميرسي بوكو بور لو بارطاج لي خطيك. فوالا نتي عندكم زوين. فين المحل ديالكم؟ ام شهاب الدين المحل ديالنا كاين في شارع الوفاء حين نرجس تقصروا في مدينه فاس، ولكن كنديروا لا ليفريزون من جميع المدن المغربيه غراتويتمون، يعني كتوصلك حتى لعندك فابور ما كتخلصش عليها لا ليفريزون. فوالا هذا شحال قلنا 72 74. ها نتوما البنات تشوفوا معايا هاد لونسومبل كيبقى ب 74,000 ريال. الثمن ديال هاد لونسومبل كيبقى ب 74,000 ريال، ثمن جد مناسب. فوالا 74,000 ريال هو الثمن ديال هاد لونسومبل. فوالا كيبقى ب 74,000 ريال. شوفوا معايا انا كنحاول نقرب لكم لاكام باش يبان لكم مزيان. بغيت خاتم مغياج. خديجه فني مرحبا حبيبتي. هذا اللي انا لابسه هنا كيبقى ب 2000 درهم. بغيتي هذاك اللي كنت دايره من قبل مرحبا. الكوليه ديال الجاكوار جبد لي شي واحد عافاك. شوفوا معايا هاد الخاتم اللي لابسه هنا فيرزاتشي كيبقى ب 2500 2500 درهم اللي هي 50,000 ريال، ثمن جد مناسب. فوالا 2500 درهم 2500 درهم اللي هي 50,000 ريال. هذا هو الثمن ديال هاد الخاتم د مارياج اللي لابسه لكم هنا. دري في واتساب لاباج حيتاش قلت ليه عندي عشق باش نتعلم معكم وعطاني
بحال هكاك ثمن الغوميط الاخرى في يديك. هذه اللي انا لابسه هنايا، هذه الاخيره، هذه كتبقى ديال لونسومبل اللي كتشوفوا معايا. هذا هو لاباك ديالو، لي بوكل دوغاي ها هما، و هذا لو كولي ديالو. لونسومبل كامل كيبقى بمليون و30 الف ريال، مليون و30 الف ريال هو الثمن ديال لونسومبل كامل. بالنسبه لهذا الخاتم ديال فيرزاتشي اللي لابسه لكم هنا كيبقى ب 2500 درهم، 50 الف ريال، 2500 درهم. كاين هذا كيبقى ب 2450 درهم اللي هي 49 الف ريال. ها نتوما شوفوا معايا، هذا لو كوليي جاكوار بليتو لونسومبل كامل كيبقى ب 13500 درهم، مليون و70 الف ريال، 13500 درهم. فوالا شوفوا معايا 13500 درهم، مليون و70 الف ريال. فوالا اونسومبل ديال الجاكوار، شي حاجه زوينه بزاف وثمن جد مناسب. باش كتبان لهم هذه غورميطو وداكشي كلفت يطلعونا بطا. مشي مزال فوالا شوفوا معايا كيبقى ب 13500 درهم، 13500 درهم. فوالا 13500 درهم. هذا اونسومبل جاكوار. بيان سور راه كيبان لكم، ندور لكم الجن باش تشوفوا. فوالا شوفوا معايا، هذا كيبقى 5500 درهم، 5500 درهم. بغيت بوندونتيف ولي بوكل سافا كوتي. مشى ليا كومونتير ديالك، ممكن تولي تكتبي لي اختي. فوالا اختي بغيتي علقه جوج 1500 درهم. ريهام موجوده حبيبتي، موجودين. علقه 1500 درهم. بغيتيها 3 دي ولا شي شكل عندك في راسك باش نوريه لك. ها نتوما شوفوا معايا، هذا كيبقى ب 5500 درهم، 110000 ريال، 5500 درهم. فوالا نكمل لكم لي باك دو مارياج. شحال؟ 4600 درهم. هاد لونسومبل تا هو كيجي زوين البنات، كيبقى ب 4600 درهم، 92000 ريال، 4000 درهم بلوتو، 92000 ريال، 4000 درهم اللي هي. فوالا شوفوا معايا، دابا اختي دابا وصل 400 درهم، دابا 8000 ريال للغرام. لو كوليي الاول عافاك نور. لا نورا، واش ديال الجاكوار اختي؟ الا بغيتي دابا انت غير لو كوليي داكوغ. شوف لي شحال كيبقى غير السلسله بوحدها ديال الجاكوار. 5500 درهم. 5700 درهم اختي، 114000 ريال. ها انت شوفي معايا، ها هي كتبقى ب 5700 درهم، 114000 ريال. وهذه ديال الراس ديال سيربون كتبقى ب 5000 درهم، 5000 درهم اللي هي 100000 ريال. Votre téléphone utilise la Tefa Asdo. Habibti, le téléphone est épinglé في les commentaires 06 61 72 24 79. Voilà. الله يعطيك الصحة. اميني ربي ميرسي، ربي من الجزائر نحبك بزاف. ميرسي بوكو. مرحبا بالجالية المغربية المقيمة في الخارج ولا الناس ديال الجزائريين، راه حنا خوا مرحبا بكم عندنا. سلسلة طويلة اللي في عنقك كوثر مالك. مرحبا حبيبتي. السلسلة اللي في عنقك كتبقى ب 19000 درهم، مليون و180 ريال بالبوندونتيف ديالها. هذه كامله كتبقى ب 19000 درهم اللي هي مليون و180 ريال. هذه كتبقى بمليون و180 ريال بالبوندونتيف ديالها بكلشي ديالها. سينون بغيتي غير هذه بوحدها، بغيتيو غير التعليقه بوحدها كتبقى ب 7100 درهم. سينون بغيتو غير هذه بوحدها كتبقى ب 11900 درهم، 11900 درهم. شارموح إرنانديز وي موجودين اللي في عنقك الخاتم والبراسليات بشحال. مرحبا اختي. بليز حوالق حريم السلطان بليز. غير الحوالق بوحدهم يفتح مجد ولا لونسومبل كامل؟ عافاك خلي لي كومونتير شنو ماما نخلي الله يحبك زنا اختي لاباس. دابا
بغيت دي باك دو مارياج. سكينه مونجي حبيبتي، انا كنوريكم لي باك دو مارياج دابا. شوفوا معايا هذا كيبقى ب 1900 درهم، 38000 ريال، ثمن جد مناسب. فين كاين المحل اختي؟ المحل ديالنا كاين في شارع الوفاء حي نرجس طريق صفرو في مدينه فاس. الا عجبتكم شي حاجه في اللايف وما قدرتش نقرا الكومونتير ديالكم حيت عندي بزاف ديال لي كومونتير، تقدروا ديروا سكرين لارشيك اللي كومونتير 0661 72 24 79 وكنتواصلوا تما في بريفي. فوالا شوفوا معايا هاد الخاتم كيبقى ب 2000 درهم، 40000 ريال، 2000 درهم اللي هي 40000 ريال بالنسبه لهاد لاباك د مارياج، ثمن جد مناسب. الخاتم هذاك 68 داير وانت لا هذا 68. انا هاني مره قلتي له 64 مره 68 هي قالتها السيده. دابا ملي كتغلطي ملي كتعطيه الثمن ليغال كيقول لك لا راه قالت لنا شنو حاولي هي تفصي باش ها هي قالتها دابا ولا راه 68. الخاتم ديال المارياج هذا اللي كنت لابسه في الاول راه 68000 ريال اللي هي 3400 درهم، 3400 درهم، 3400 درهم. نقدر الا قلتها مره واحده ولكن من بعد نقدر نقول لكم 64 وفي البلاصه كنرجع نقول لكم 68، يعني راه كنغيكوبيري ليغور اللي درت، ولكن نتوما كتشدوه في 64 ماشي مشكل. فوالا هاد الخاتم كيف قلت كيبقى ب 2000 درهم اللي هي 40000 ريال، 2000 درهم اللي هي 2000 درهم، 40000 ريال، 40000 ريال. شوفوا معايا هاد الخاتم اللي لابسه هنا كيبقى ب 1900 درهم، ثمن جد مناسب البنات، 38000 ريال. فوالا 38000 ريال هو الثمن ديال هاد لاباك د مارياج. فوالا اللي هي 38000 ريال، 1900 درهم. ديال دوك لي بغاس اللي 20 كليف كيبقى ب 2400 درهم، 48000 ريال، 2400 درهم اللي هي 48000 ريال. فوالا غنزيد نوريكم هذا الخاتم هذا كيف جايك اللي في الدار اللي دايره. هذه ديال البنات. لا ديال البنات كبار. سمحوا لينا على هذا العطب التقني الخارج عن ارادتنا، ايموفيز كونيكسيون بارتو، ماشي غير عندنا، راكم عارفين البروبليم دابا ديال الويفي ما كيخدمش مزيان لا كونيكسيون. بغيت شي سرتله خفيفه. فاتي امينه حبيبتي باس بريفي دوزي بريفي حيت بوغ لانستون ما كايناش، ولكن نقدروا نصوبوها لك سور كوموند. مرحبا. بغيت كاينين الحوال قريب سلطان بوحدهم، يقدروا يتباعوا بوحدهم واخا تجبدهم ليا عافاك. مرحبا مفتاح مجد، انا نوريهم ليك دابا. خليك معايا. شحال الغرام دابا؟ 400 درهم. انا من اسبانيا. واش كترسلوا لاوروبا؟ نو ما كنليفريوش لوغ دي ماروك، فقط المدن المغربيه، ولكن ماشي مشكل. تقدر تخلي لينا لادريس ديال شي واحد من لا فامي ديالك ساكن هنايا في المغرب و نصيفطوها لي، وابخي يوليو يصيفطوها ليك هما ولا الا جيتي لهنايا. فوالا دي طريقه التعامل ديالنا. غورميت دي شي علاقه قيمه 5000 درهم. كنزه هلالي جو بونس كاينه شي علاقه دايره 5000 درهم. 5000 درهم كاينه هذيك اللي عندك ب 7000. هذه كتبقى ب 7000. كنزه هلالي هذه كتبقى ب 7100 درهم، يعني الا تقدري تزيدي شويه تبقى بلديين كاينين بهذاك لو مونطون اللي قلتي. اللي في يديك بشحال؟ فاطمه الزهراء ابن لوبدي حبيبتي هادو بثلاثه. هاد لي بغاس لي كارتي كيبقاو ب 12000 درهم، 12000 درهم. فوالا 12000 درهم اللي هي 1400000 ريال. هادو بثلاثه كيبقاو ب 1400000 ريال، 12000 درهم، 1400000 ريال. ديال اسماء عتيقه الخطيبي حبيبتي. ما يمكنش نقول لك الثمن ديال السلسله ديال السميه من غير حتى كتختاري انت السلسله اللي بغيتي، وعاد كنشوفوا الثمن ديالها. ما هكا باش نقدرش يكون 1500 ولا اقل شويه بليز. نو ما كاينش 1500 درهم، اقل ثمن 1700 درهم للفوق. وهذا اللي وريتكم ثمن زوين كيبقى ب 1900، 38000 ريال. اقل من هذا الشيء ما عندناش، ما كنديروش الخواتم رقاق بزاف وداكشي اللي خفيف. فوالا شوفوا معايا
هذا كيبقاو ب 2100 درهم. 2100 درهم 2100 درهم 2100 درهم، ثمن جد مناسب. لا اختي ماشي هو هذاك واحد اخر. تباع دات واحد السيده، انا نوريه لك، هي توريه لك. لا هذاك بوحدو وهذا بوحدو. لا وريه لها، هو راه مازال كتفرج. ولا ها انت اختي هذا ديال البارح كتهضري عليه، شوفي الفرق ما بيناتهم، فرق شاسع. ها انت شوفي معايا، هذا كيبقى ب 68000 ريال، هذا هو مول 3400 درهم، وهذا كيبقى ب 64000 ريال 3200 درهم. هذا ماشي هو هذا، وهذا المهم على حسب لي موديل وعلى حسب الثقل، يعني راه ماشي بحال اختي. راه هذا ما كنلبسش مثلا المغياج اللي لبستو البارح راه ما كنلبسوش هذا النهار، وهذا البارح اصلا غير كومونداتو السيده حيدتو لبست لكم واحد اخر بثمن قل، وعاد هذاك راه كيشبه هذا، ماشي بحال هذا اللي لبست النهار، ماشي هو البارح. انت اختي هذا راه تباع، هذا هو اللي لبست لكم البارح، وهذا عاد لبستو هذا النهار، وهذا راه داير 68000 ريال 3400 درهم. واش غنزيدو عليكم الشريف؟ الله يهديك. فوالا بون غنزيد نوريكم هاد لاباك د مارياج كيبقى ب 2100 درهم 42000 ريال. جاني ما بغاش يدخل لي 42000 ريال بالنسبه لهاد لاباك د مارياج. 42000 ريال بالنسبه واخا. شوفي اللي بغات التعليقات قبيله تبارك الله عليك، انا بعدا كتحمقني. ربي يخليك حبيبتي ريهام ايناس، ربي يخليك، ميرسي بوكو والله. انا سا في بليزير انورميمون بليزير انني نقرا لي كومونتير الزوينين ديالكم، وكنعرفكم شحال غزالين تبارك الله عليكم، وعقلكم غزال، الله يحفظكم ليا وصافي. فوالا كيف قلت لكم هذا الخويتم هذا كيبقى ب 2100 درهم 42000 ريال 2100 درهم او بيان 210 يورو 210 اورو ولا 2100 درهم 42000 ريال. هذا الخاتم هذا فوالا حوالق حريم السلطان. دابا اختي نوريهم لك دابا مفتاح مجد، سمحي لي الا تعطلت عليك راه سالي كان يجبدهم وبقاو دابا انا معاك يا لاله مجد، غير خليك معايا حبيبه. واش صيفطوا ليا التعليقه مالك عقدي حبيبتي؟ صيفطناها لك وبصحتك وراحتك، وشنو نقول لك طول عمرك ان شاء الله يا ربي، ويدخل عليك بالصحه والهنا وكاع داكشي اللي زوين. المهم راه ما كنعرفش فيا الصغار بزاف اونصومبل خفيف ديال كل نهار. خديجه داليا حبيبتي يلا وريتكم دابا دي زونسومبل، واحد زونسومبل ديال 64000 ريال. ما عرفتش واش كنتي معانا من الاول ولا لا، ماشي مشكل، الا بغيتي نقدر نولي نوريه لك، غير خلي ليا كومونتير. راه لاباج بحال حنان الشاري، قولي لها جوين انيفيرسير، وقول لها بالصحه الكورميت ديالك راه حنان الشاري. مرحبا حنان الشاري، واحد ديديكاس ليك من تحت بعدا من هنا من قلب فاس ومن المحل ديالنا، ولا لا جويوز انيفير ولو بونور ولا جوا، المهم كاع داكشي اللي زوين ان شاء الله يا ربي. وبصحتك وراحتك الكورميت، ياك خدات كورميت صحه وراحه الكورميت، وعقبال ان شاء الله تاخدي ستريتلا وتزيدي تاخدي لي باغ، تاخدي لي زونسومبل، تاخدي كاع داكشي اللي زوين ان شاء الله، وبصحتك وراحتك. وعقبال الناس اللي تاهما متبعينا ان شاء الله يديروا الذهب علاش لا. فوالا لا باج اي فلو كاتيكال حبيبتي، غير لا موفيس كونيكسيون. هذاك هي اختي مارك فريد خويا لابسه بزاف. انا واحد كارتي حطيت هنايا هادي بلوتو لي براسلي كارتي بثلاثه بيوم كيبقاو ب 12000 درهم 12000 درهم، اللي هي 1,040,000 ريال، واللي هي 1200 درهم بلوتو 1200 اورو 1200 اورو، ولا 12000 درهم هي 12000 درهم، ولا 1,040,000 ريال. دوما الثمن ديال لي كارتي اللي انا لابسه هنا كيف ما كتشوفوا. جاوبي اختي امل المحبوبي حبيبتي، ما قريتش الكومونتير ديالك، ممكن تولي تكتبي ليا ولا باس بريفي. باردون واش عندكم كورونا؟ اي عمري الحمد لله. دابا لو سوجي ديال كورونا باش نسدو لي اخر مره، شحال هادي ما قلت لكم هاد الهضره هادي. بون الكونفينمون مازال كاين، مازال يعني ما الدنيا ما محلوله ما مطلوقه. وكيف كنقول لكم دائما كو سوا كان يعني كورونا
كاس عادي وداكشي هذا حنا بعاد عليكم. دونك حنا بيناتنا غير لي ريزو سوسيو، نتوما في ديوركم حنا في محلنا، كنوريوكم لي زارتيكل كيعجبوكم كتصيفطوا لينا بريفي، كنصيفطوا لكم في امانه، عقموهم ديك الساعه وانتم في داركم وما غيقرب لكم حتى شي واحد، كتصيفطوا لينا الفلوس. يعني كلشي عن بعد، ما كاين حتى شي مشكل، ما كاين حتى شي خطوره. وكيف دائما كنقول لكم لا مالادي كاينه، ولكن ان شاء الله غادي تمشي وراها بدات كتمشي. والا شفتوا الاحصائيات البارح راه 86% باننا تغلبنا على الفيروس، بقات لينا غير 1-2% فيرغول شي حاجه. دونك الحمد لله ان شاء الله ما بقى والو، ما غادي يبقى حتى شي حاجه، وغادي نرجعوا لحياتنا الطبيعيه. يعني غير صبروا شي شويه، ونيزيتي با داشتي لو في هذا الكونفينمون هذا. كنقولها لكم دائما، حيت اون فوا غيتسالى الكونفينمون ما نقول لكمش واحد لوغمونطاسيون غيتاوغمونطا الدب خطيره البنات. يعني اللي باغا تشري الدب عليها في هاد الوقيته هادي، حيت اون فوا غيتسالى الكونفينمون اجيو تسمعوا ديك الساعه الاثمنه الخياليه ديال بصح. فوالا هذا هو، نتمنى الميساج يكون وصل. وبلادي كل مره كورونا والناس كتموت وكذا وكذا وكذا، هادشي ما كيعنيش اننا غنحبسوا حياتنا وغنسدوا علينا وغنبقاو نمرضوا بالاكتئاب وما نخرجوش وداكشي. خاصنا نتعايشوا مع المرض. راه الدول الاوروبيه راه خرجت لقات الخدمه وعادي كان شيئا لم يكن وما غاديش يكون. باش فهمتوا معايا؟ يعني شويه يكون التفكير ديالنا ايجابي، نعيشوا حياتنا بطبيعه الحال، كنديروا لي بريكوسيون ديالنا والحاضر الله كيف كنقولوا دائما. وكل واحد غادي يستأنف العمل ديالو ضروري، اللي عنده شي خدمه راه غادي يديرها. وبيان سور حتى نتوما راكم اغلبيه فيكم غتلقاه خدام وكتخرجوا تقداو دايوغ ولا لا كتجيبوش مساكلو. لي براسلي اللي دايره اي ميرسي بيان باي، مرحبا حبيبتي. لي براسلي اللي انا دايره كيبقاو ب 12000 درهم، 12000 درهم اللي هي 1,040,000 ريال. هادو بثلاثه كيبقاو ب1,040,000 ريال. بغيت باك مارياج سي بوبلي. سكينه منجي حبيبتي، كاين هذا شوفي معايا الا بغيتي نقدر دابا نحيدو ونخليه لك. هذا كيبقى ب 68000 ريال، هي 3400 درهم. 68000 ريال كنقولها ونعاود لي هي 3400 درهم، 3400 درهم اللي هي 340 اورو. اخر ما كاين في لي مارياج هما اللي كنوريكم. المارياج اللي لبست لكم البارح لا بروميير فوا اللي لبستو راه تباع بيان سور. حتى هذا اللي انا لابسه دابا زوين بزاف، غافينيتي شي حاجه صحيحه. لي بيرل اللي فيه ما يطيروش نهائيا، تبركوا عليه ضربوه مع شي حيط، قيسوا يديكم مع شي ما قصو، ما غادي توقع ليه حتى شي حاجه. والثمن ديالو جد مناسب للناس، كيبقى غير 3400 درهم اللي هي 68000 ريال. اقول واعيد 68000 ريال. السلام. بغيت براسلي بخاتم ديالو وريني عافاك شي ديكور. كوثر مرحبا بالخاتم ديالو، شي براسلي والخاتم ديالو. انا غير كنجي شويه كنجي نهضر على نيفي. عافاك وضحي لي اختي في كومونتير بالضبط شنو بغيتي، واش كاينين الخواتم ديال المارياج. غزلان بيان سور حبيبتي. كاين هذا اللي انا لابسه هنا كيبقى ب 3400 درهم، 68000 ريال. حوايج قصد حريم السلطان. وي الاخت اللي بغات حلقه حريم السلطان. هنا اختي شوفي معايا هادو فيهم الفيغ، كاينين في الفيغ والروج. بون هادو 30000 ريال، 1700 درهم، واللي هي 34000 ريال، 1700 درهم. هادي اختي ديك الخضر مارك فريد. مرحبا خويا. انا نقول لك البري ديالو دابا نيس كيشير بين عليك اسئله من زمن الخنسه شويه وصافي، ماشي بزاف، غير كنحاول نوصل الميساج وصافي. جزاك الله يحسن اللوان. فوالا شكرا افيك بليزير. ولاني اختي شي تقريبا ما فيتش 5000 درهم. وي راني عاد وريت لكم دابا دي زونسومبل ما فيتينش 5000 درهم. بالنسبه لهذا اللي انا لابسه هناك بلوتو اللي كنوريكم دابا كيبقاو هاد لي بوكل دوغاي حلقات ب 1700 درهم، 34000 ريال. هادو كيبقاو ب 34000 ريال اللي هي 1700 درهم. نوريكم دابا كيبقاو ب 68000 ريال، 3400 درهم، 3400 درهم اللي هي 68000 ريال، 3400 درهم اللي هي 68000 ريال. ثمن جد مناسب. هادو هما حلقات ديال حريم السلطان. الله يعطيكم الصحه، راك فنانه ما شاء الله. مالك عقدي ميرسي بوكو، الله يبارك فيك، شكرا بزاف. بغيت شي موديلات السنيسلات ديال البيبي كوثر. شحال هادو البنات كيبقاو ب 3300 درهم، 66000 ريال، 3300 درهم اللي هي 66000 ريال. عافاك داك الكوليي اللي دايره. لو كوليي اللي انا لابسه دابا مع هذا اونسومبل
شوفوا معايا كيمشي مع الخاتم و لا غورميت. ها هما لا غورميت، لو كوليي، لي بوكل والخاتم. كيبقى لونسومبل كامل بمليون و30 الف ريال. مليون و30 الف ريال اللي هي 11500 درهم، 11500 درهم. والحلقات اختي راضيه امانه. واش ديال حريم السلطان اختي راني عاد دابا كنت كنوريهم لك. خضر اللي في يديك مارك فريد. خويا عرفتي شنو نقول لك الاسمنه ديال هادشي كامل اللي انا لابسه باش نوضح لك. هاد الخاتم اللي انا لابسه هنا كبير ديال الحضور، هذا كيبقى ب 3500 درهم، 70000 ريال. 3500 درهم، 70000 ريال. سينون كنتي كتهضر لي خويا على لونسومبل، في لونسومبل كامل كيبقى بمليون و30 الف ريال. دخلي من اللي الا عجبتها شي وحده جبديها. مامات اميره ميرسي بوكو حيت دخلتي تشوفي اللايف و الكومونتير ديالك على راسي وعينيا، وميرسي بوكو راكي غلطه بزاف ديال بزاف. فوالا شكرا. بلا ما نجاوب. ورينا حوالق الحريم. مفتاح مجد حبيبتي عاد دابا وريتهم ليكم. ما عرفتش واش ما كنتيش معايا دونك الكومونتير ديالك هذا قديم. شحال غرام اختي جوهره حبيبتي؟ 400 درهم، 8000 ريال. اختي عافاك شحال دايره داك الكولي اللي دايره اكرام؟ فاش انها هضر ليها سيت فيتها ما عرفتش شنو ندير. 140 وهذا شويه رخاص الا بغيتي. كلشي اختي عافاك شحال داير الكولي اللي دايره اكرام حبيبتي؟ الكولي كيمشي مع لونسومبل كامل كيدير مليون و30 الف ريال، 11500 درهم، 11500 درهم. امين يا ربي. اختي عافاك ورينا موديلات ديال البراسليات. خاتمو بليز، يعني براسلي والخاتم ما كاينش بخاتمو. ما تقدر تكون غورميت ولا اونسومبل كامل نحيدو منه شي حاجات، ولكن باش شحال كدير هذه اللي لابسه هنا كتبقى 62000 ريال، 6100 درهم، 3100 درهم ou bien 310 اورو، 310 اورو ولا 62000 ريال. غادكو ب 3000 درهم. نو زهراء ما كايناش اختي. غادي يخرج الحاجه كينقص الثمن دابا ماشي العكس. محمد ولاد علي غادي يتزاد وعقل على هضرتي. اهلين اختي معك امين من الجزائر. مرحبا بخويا امين ومرحبا بالناس ديال الجزائر. خاتم جاكوار كريمه لومو افوري موجود حبيبتي. نوريه لك، خلي لي كومونتير ونوري لك الا بغيتي ندير جبان كليب شحال الواحد. اختي بغيت شي سديسلا تبيبي باينه شحال الثمن وشنو حاجه زوينه وباينه. مرحبا اميمه بن امي بن. مرحبا حبيبتي موجودين. قولي ربي معاك وشكرا لكم بزاف. فاتي خديجه فيك بليزير حبيبتي. مرحبا. واش فاتحين المحل؟ فوزيه وي حبيبتي حالين المحل من 10 الصباح حتى 6 ديال العشيه. 400 درهم اخيتي. فين كاينين نتوما؟ ساره دويهي كاينين في شارع حي ماجستير تصفروا في مدينه فاس. حيت هذاك الفلوس كاري هذا اللي كيبقى فيه الفلوس. كوكا كولا او بيان ما عرفتش اختي او بيان خويا من الكومونتير شنو بغيتيني ندير. كلاتني يعني ما نحكاش عادي. السيد مولاي فين كاينين نتوما؟ كاينين في شارع الوفاء حي ماجستير تصفروا في مدينه فاس. عافاكم الله يخليكم. بالنسبه للناس اللي كيشوفوا معنا اللايف بارطاجيو او ماكسيموم لو لايف مع لي زامي ديالكم. وبالنسبه للناس اللي كيشوفوا معنا اللايف حاولوا تركزوا ما امكن على لي زارتيكل اللي كنوريكم، على الذهب اللي كنوريكم. ما تركزوش على لي جيست ديالي ولا الهضره ديالي اللي كنقول انا، حيت انا هنا كنوريكم الذهب ماشي باش فهمتي تردوا ليا البال شنو كنقول ولا لي جيست ولا شنو كاين في المحل ولا داكشي. والناس سلبيين ودوك لي كومونتير سلبيين واللي كيبينوا على العقول الضعيفه والمستوى. المهم راكم عارفين من الاحسن نخرجوا من اللايف عادي، زعما ما كاينش مشكل انكم تبقاو في اللايف غير بالهضره الخايبه وداكشي ما كاينلاش. اللهم اما تفرجوا وتستافدوا تاخذوا فكره بوركوا با. تقدروا غدا من غدا تبغيو تزوجوا تاخذوا لي باك تاخذوا ان كادو لي مامون ديالكم لي سور شي واحد عزيز عليك بوركوا با. وفي عوض ما غادي تستافد معنا كتخسر الهضره وهذا انا كنبلوكيك ما غاديش تولي تشوف حتى شي حاجه. دونك ما كاينلاش تكونوا بهاد السلبيه كلها. فوالا شحال دوك الحلقات. ملكه اي تومر باردون اختي واش اللي وريتكم ديال حريم السلطان ولا هادو اللي انا دايره دابا؟ ما عرفتش شنو بغيتي. السلام الله يبارك امين يا ربي. ميرسي بوكو.
بقى لنا السبت دابا. الله يا اختي جنتي امي، والله يا اختي 300 درهم. انا نعطيك 350 درهم جيبيه لينا جديد، 350 درهم. مكاينش هادي كداير قديم. الا انت بغيتي تبيعيه لينا تبيعيه لينا ب 330 عساك عاد جديد. شكرا بزاف اختي العزيزه. مرحبا عبد المجيد اخلف، مرحبا. كوكاكولا ان عرفتي واحد البلوك زوين بزاف بحال هكا، وغادي تقدري لا تكومونتي ولا تشوفي اللايف. شكرا حبيبتي غزاله ما شاء الله، الله يبارك فيك، الله يكبر بك ام جوهره، ميرسي بوكو. فاتحين وي اختي رحيمه فاتحين. انا جزائري، مرحبا خويا بالناس الجزائريين اللي متبعينا دائما. اختي ممكن توريني موديلات الخواتم؟ عليا مريومه حبيبتي واش ديال المغياج راني ندوزهم لكم عاد دابا، راكي فنه ما شاء الله عليك والسلعه ديالك الطوب. ميرسي بوكو اختي شهوده، ميرسي بوكو حبيبتي. بحالاش علاش على قرب شويه عليك ما غنبقاش نجاوب. واش ذهب؟ وي ذهب ديال 18 الكارا حقيقي. تبارك الله عليك، الله يبارك فيك، ميرسي بوكو. سلام اختي، اين بلاصه اختي؟ سلوى حبيبتي في شارع الوفاء حين نرجس طريق صفرو في مدينه فاس. اختي دمج مبرومين شحال دايرين؟ جوج. صباح زينب موجودين اختي، واش بلديين؟ كتقصدي بلديين ياكي؟ انا الزهير ذهب حقيقي. اسمحوا لي. محمد امين رما وي ذهب حقيقي ديال 18 الكارا. نذهب للحاجه اختي، هي عندي اختي نزهه. هاد الخاتم اللي انا لابسه هنايا ديال الحجره الكبيره ديال كبير 3500 درهم اللي هي 70,000 ريال بالنسبه لهاد الخاتم اللي انا لابسه هنايا. ما تبغيش تبغيها وحده وما تزولهاش مع هذيك ما تزولهاش، هذيك ما تحيدهاش، عاس بها تفرح بها. سي داك الخاتم الكبير شحال داير؟ شحال دايره؟ درت لهم برومو 150 غرام شحال؟ جلاوي سيف الدين خويا باس بريفي. راه الرقم ديالنا ايبانغلي تحت في لي كومونتير، دوز بريفي ونهضروا في هاد لي ديتاي. تحياتي من الرشيديه، تحياتنا من فاس للناس ديال الرشيديه. مرحبا خويا، كتديروا كوموند للناظور كريمه روسيطان بيان سور حبيبتي. كيف كنقول لكم دائما ليفريزون جميع المدن المغربيه فين ما كنتي، من طنجه حتى للقويره، يعني كتوصلك الامانه حتى لعندك. جميله ميمي، علاش اختي خساره؟ علاش مراكش غير حدانا قريبه؟ كنصيفطوا لمراكش الرشيديه، الخاتم اللي في يديك ولا نصيفطوا لواحد السيده وهاتو، كنصيفطوا لجميع المدن حبيبتي جميله فين ما كنتي، ما كاينش مشكل، واخا بعيده نصيفطوا عليك حتى للدار عندك. مرحبا. صحافه شي 3 دباج ديال عيالات كبار. اروى الماس موجودين حبيبتي، كاينين. وريني الدماج مخرمين بلديين. دماج ما عندناش، دماج عندنا البلاص اللي كبير، سالا الدماج تقادا فوالا اختي ما بقاوش، ولكن الا بغيتي دوزي بريفي هادشي اللي مليش بحال هكا نوريوه لها. كاين هذا اختي واحد حيت 3 ما بقاوش، 3 دماج ما بقاوش، ولكن دوزي بريفي نوريوك دي فوتو ابخي نجيبو ليك بحالهم. هذا كيبقى ب1,10,000 ريال، هذا 1,10,000 ريال. فوالا ثمن جد مناسب، 1,10,000 ريال. 3 دقائق اللي في يديك شحال؟ ايا خمليتي هذه اللي انا لابسه هنا كتبقى ب120,000 ريال، 6000 درهم، 6000 درهم. هذه كتبقى ب6000 درهم، 120,000 ريال. هادو الواحد كيبقى ب2000 درهم، 40,000 ريال. فوالا الواحد. سينو خديتوهم بثلاثه كتنقص لكم 100 درهم وكيبقاو غير 5900 درهم، 5900 درهم. ما تديش اليوم اختي، غادر الزمان داكشي حبيبتي اللي كاين. انا غير كنشوف
انا يكفيني انني كنشوف دي كومونتير زوينين، كنحترم الناس اللي كيدويو زوين ولا كيدخلوا يتفرجوا باحترام، كنحترمهم وكنجاوبهم وكنعزهم وكنقدرهم. سينو بنادم كيبين على المستوى الضعيف ديالو. اما انا عادي، انا غندير لايف غنمشي في حالي، عاود غدا غندير لايف اخر. انا حياتي مستمره بدوك لي كومونتير ولا بلا دوك لي كومونتير، كنوريكم لي زارتيكل دائما معاكم. ولكن هما شنو وتولي اصلا تلقى خواتاتهم ولا شي واحد مع عائلتهم بنات كيتفرجوا في اللايف وهما كيخسروا الهضره. دونك مالك اختي تبارك الله عليكم، السلعه عندكم زوينه. الله يبارك فيك اختي مالك محمد، الله يكبر فيك، شكرا بزاف. تستاهلوا ما خير، تستاهلي حتى 10 تانتي. شفت فراري شويه انا جاتك فوق لا الوالده كتسكن فوق غورميت عاد شحال كامل. خديجه سندوس مرحبا حبيبتي، هذه ديال الحسره كتبقى ب 3000 درهم. هذه شحال تفيدني فيها؟ هذه 120,000 ريال، 6000 درهم بالنسبه لهذه ديال الحسيره. هادو بثلاثه بيهم كيبقاو ب 5900 درهم، ناقصين 100 درهم. الا خديتيهم الواحد كيبقى ب 40000 ريال، 2000 درهم. سينو خديتو ثلاثه كتنقص لكم 100 درهم. ما تسوقيش اختي البشر، غير الغيره هذيك حنا ما كرهناش الاستفاده. ميرسي بوكو حبيبتي. حتى انا لاحظتوا كنحاول نقرا ما امكن لي كومونتير ديالكم، ماشي ضروري تكونوا غادي تشريو، غير اللي سولني على شي حاجه كنجاوبوا. اللي بغات نوريها شي حاجه واخا ما تكونش غادي تشري كنوض نوريها لكم ونعطيكم لي بري ديالها يعني. وكنحاول ما امكن نقرا كاع لي كومونتير وندير الخاطر لكل شيء. ولكن لي كومونتير خايبين وهداك الشيء زعما ما كاينلاش. شحال الثمن ديال هذيك السلسله الاولى اللي دايره؟ مرحبا حبيبه ماماها. هذه اللي انا لابسه هنا بجوج بهم كيبقاو ب 19000 درهم، 1,180,000 ريال بجوج بهم، ب 1,180,000 ريال، 19000 درهم. سينو بغيتو غير السلسله بوحدها كتبقى ب 11900 درهم، التعليقه بوحدها كتبقى ب 7100 درهم، بجوج بهم 19000. سينو كنتي اختي كتهضري لي على هذه كتبقى 62000 ريال، 62000 ريال اللي هي 3100 درهم. هذا اونسومبل كيمشي كامل داير 1,030,000 ريال. فوالا داكشي طوب ما شاء الله. ملكه ايتسع عمر ربي يخليك، ميرسي بوكو، مزيونه وكلشي زوين بحالك حياتي ضيا. ربي يخليك حبيبتي، انا برك عليا نشوف غير هاد لي كومونتير الزوينين والناس الزوينين اللي معايا في اللايف اللي يخطيكم. مزيونه وكلشي زوين بحالك ربي يخليك، ما شاء الله شحال مصوابه. ربي يخليك اختي سكينه منجي، والله العظيم مع الناس اللي زوينين بحالكم ما يمكنش ما نكونش مصوابه معاكم. الله ودي الله يسهل عليك. شكرا ايمان محمد عصام ربي يخليك اختي. اختي عندك كورنيت بغيت نبيعو. عزيز شدودي بغيتي انت تبيع كورميت مرحبا خويا كنشريو. برافو عليك. لولا مروه ربي يخليك حبيبتي صافا زين خويا دابا زين. لا واش كتبيعي الذهب؟ اسماء فاتحي الا بغيتي حبيبتي انت شوفي معايا هادشي اللي انا دايره كله ذهب ديال 18 كاره. عجبتك شي حاجه يمكن اول مره غادي تشوفي اللايف ديالنا اسماء فاتحي كديري ليها سكرين كتصيفطيها لينا في الرقم اللي هو ايبانغلي لتحت 0661 22 24 79 وكنتي في مدينه فاس مرحبا بك عندنا في المحل. سينون في شي مدينه واحده اخرى كنصيفطو حتى لعندك فابور لا ليفريزون غراتويتمون. هذاك ان بتي جيست سامبوليك من المحل لي كليون ديالو. سنيسلا سرقق ليلى عسوس مرحبا حبيبتي. نوريكم سنيسلا سرقق دابا انا ديما كنجوع يكمل ياسين ونوريكم داكشي اللي بغيتو. لا تنطرح شي واحد غادي من غير عبد المجيد خلوف ميرسي بوكو خويا على الكومونتير ديالك ربي يخليك الله يكبر بك. كاين شي خواتنا ديال نقرا رجال الوداديو وي خويا موجودين ولكن خاصك دوز عندنا المحل حيت ما كنصيفطوش نقرا ما كنليفريوش. اختي شي دميلجات ديال 3 بليز. لولا مروه مرحبا حبيبتي. كاينين هادو اللي انا لابسه 12000 درهم. سينو بغيتي دوطخ موديل نقدر نوريهم لك. خلي لي غير كومونتير البنات اللي بغات شي حاجه تشوفها خليو لي غير كومونتير نوريها لكم على الراس والعين. ماشي ضروري تكونوا غتشريو الا بغيتو غير تاخذوا فكره خليو لي كومونتير نوريكم كاع اللي بغيتو. السلام انيقه تبارك الله الله يبارك فيك. ميرسي بوكو اختي فاتي. عندك الخواتم الخطبه انا في بولمان عز الدين تيفاوتي. وي خويا كاين هذا اللي انا لابسه هنا كيبقى ب 68000 ريال 3400 درهم 3400 درهم اللي هي 3400 درهم 68000 ريال. هذا هو الثمن ديال
ما يمكنليش نبيعو لك كنصاوبو هي ديال الثقافه هذاك 68,000 ريال. بغيت نشري الكوليي اللي دايره زينب بوتخيلي. مرحبا حبيبتي، دوزي بريفي. ها هو دا لو كوليي، الى عجبك نحيدو دابا نيت ونخليه لختي زينب. الا كنتي انتريسي دوزي بريفي، راه الرقم ديالنا ايبانغلي تحت في لي كومونتير. هذه البراسليات اللي تيكونوا 3. اسماء جناس حبيبتي ها هما كاينين هادو اللي انا لابسه هنايا. واخا نجبدو لك اختي دابا خليك سالي مع السيد. السلام اختي، شحال دايره؟ صرت لا مبرومه 100. مشى ليا كومونتير ديالك. يا اختي قرميطات خفيف باليد جاي 1000 درهم وقل. اختكم في الله نو ما كاينش قل من 1000 درهم اختي. كاين شي حاجه لي غورميط قل من 1000 درهم ما كاينينش. غتكون ارخص وحده عندكم عافاك. ارخص وحده دايره شي كيلو 80. الغتكون رقيقه كاع شحال واصله؟ الغتكون رقيقه كاع شحال؟ لا اقل وحده. دابا الذهب نقول لها اختي ما كاينش الثمن ديال الذهب. الذهب زايد وما يمكنليش نقول لك الثمن ولا تكون رقيقه شحال ثمنها. لا اللي عندنا حنايا ديك الصغيره تباعت. لا تباعت اختي وحده فيها الديفو ما يمكنليش نبيعها لشي واحد. فوالا كيف ما سمعتوا البنات. كاينه وحده ولكن لقينا فيها شي ديفو غادي نرجعوها للمولى، دونك ما نقدروش نصيفطوها لكم. ربي يكون في عونك. شحال قدك تجاوبي ام منال حبيبتي؟ كاع لي كومونتير اللي كيبانوا قدامي كنجاوب عليهم من غير الا ما شفت شي حاجه. من بلاصه فاس. ملك المالكي حبيبتي في شارع الوفاء في حي نرجس طريق صفر في مدينه فاس. خاتم الخطوبه كاين. وي خويا كاين هذا اللي انا لابسه هنا. اختي ورينا العلاقات بليز. ريهام ايناس حبيبتي قولي لي الثمن اللي يناسبك باش نعرف نوريك في العلاقات ولا دوزي بريفي. راه قبيله قلتيها لي وقلتها لياسين قالك دوزي بريفي يصيفط لك التصاور مع لي بري ديالهم، حيت دابا فيهم الخدمه شويه بزاف خاصنا نحيدوهم من السناسل وعاد نصيفطوهم ليك. دونك غيصيفط لك هو كلشي في بريفي احسن. دوزي بريفي. شي غورميط ديال 1000 درهم. ساره كوكيتا بن كرون. اختي ما كاينش قل من 1000 درهم ما كاينش غورميطات. اختي ديك اللي لابسه وريني مزيان نشوف السنسلات في يديك. سلوى مرحبا حبيبتي. هانتي تقدري كاع ديري سكرين الا بغيتي شي حاجه. ساراكو كتاب كروم حبيبتي. هذه لان الفوقيه كاع هاد الاولى كتبقى ب 6000 درهم 120,000 ريال. هذه 120,000 ريال. هادو الواحد 2000 درهم 40,000 ريال. بثلاثه بيهم كيبقاو ب 5900 درهم 5900 درهم. ثمن جد مناسب. فوالا سلام كتصيفطوا الوجده. شكرا رشيد لطيفه. وي كنصيفطوا الوجده. راه يلاه صيفطنا واحد لا كوموند للسعيديه هذا النهار كنصيفطوا لجميع المدن المغربيه. سلام اختي راكي ديما منوره. ربي يخليك منوره بوجودكم. ميرسي بوكو. هادشي اللي لابسه بوجودي هذا البشر. ايا نبيل ربي يخليك حبيبتي. ميرسي بوكو. شحال الكورميط؟ شحال غورميط؟ من مراكش. جميله ما دير مرحبا. سمحوا لي عطاك واحد الدقيقه. نخليه دابا تنكون غاديه بحال صافي. انا غنفوق صافي. بغيت نعطيك واحد سامبل باش ما تبقايش معذبه. هذا واخا غالي عليه اللي سامح صافي. صافي هذا فيه حاجه هذاك اللي يكون زايد. سمحوا لي عطاكم. سمحوا لي على هاد العاقه. فوالا شي حاجه مزيان. سلام اختي الفتاه المدلله. مرحبا بالفتاه المدلله عندنا. سلام كتصيفطوا الوجده. وي كيف قلت لك خويا كنصيفطوا الوجده.
الله يجزاك. شحال داير الدرهم؟ زينب المستين حبيبتي داير 400 درهم 8000 ريال. ودي 70 درهم هذاك بعدا ترتاحي. سلوى حبيبتي ما فهمتش 40 الاول ولا 3 ما فهمتش شنو بغيتي تقصدي بالكومونتير ديالك. الطرق ديال النهار راه بفاكتوره لي كوميت عافاك ديال الايد صرا كوتيكا. حبيبتي راني قلت لك لي بري ديالهم ونعاود نقول لك كيبقى ب 6000 درهم 22000 ريال بالنسبه للكوميت الاولى. ديري هذه كبيره. ديال السلام هذاك العقد سمر شكرا بزاف. وعليكم السلام. طلع عليك اختك ديما منوره. السلام خوتي كتصيفطوا المدينه وجده شكرا. تعاودوا توريني المهم. حنان بومغار حبيبتي كاين هذا اللي انا لابسه هنا كيبقى ب 3400 درهم 860000 ريال 3400 درهم بالنسبه لهذا الخاتم اللي لابسه هنايا اللي كنوريكم. ثمن جد مناسب. خاتم ديال الرجال يكون مزيان. بابلو اسكوبال خويا ما كنديروش الذهب ديال الرجال كاين ديال المغياج يعني غير دور واحد عادي سامبل ما فيه حتى حاجه. سينو حاجه اخرى دوز بريفي نصوبوا لك سور كوموند حيت ما كنديروش. شوفي راه برومونسيون الله اللي كيعلم. ليلى حبيبتي 68000 ريال هذا كيبقى ب 3400 درهم 3400 درهم 168000 ريال. من هاد كورونا راه زاد الذهب. يسرى مرحبا حبيبتي هذا اللي انا لابسه انا كيبقى ب 3400 درهم 68000 ريال. السلسله فيها سميه مريم اي حبيبتي سور كوموند. اليوم غادي 500 درهم والله ما راه بحال فيها اقسم بالله انا حلفت عليها. جنتي امي والله اختي كومونتير زوين هذا. نورمالمون واحد اخر ما غاديش يقرا ولكن انا كيعجبوني بحال هاد لي تخيك هادو كنجاوب عليهم بحال البلان ديال البارح للناس اللي متبعين معانا. بون باش نجاوبك اختي جناتي امي على هاد الكومونتير ديالك حنا اون فوا كيدخل عندنا الكليون المحل ديالنا كنديروها معاه الثمن باش خديتي من عندنا لارتيكل مثلا هذا قسما بالله العظيم الا ماشي مره ماشي جوج وهو دا ياسين حدايا ياكد الهضره اللي كنرجعوها لينا حنا غير غادي تبغي تبيع ما تمشيش تبيع حتى شي وحده. علاش؟ لان حنا عارفين سلعتنا شنو فيها عارفين لا كاليتي ديالها عارفين كيفاش مخدومه عارفين الذهب ماشي شي حاجه بيور 100% يعني عارفينها غير رجعوها لينا. نهار غادي مثلا تحتاج فلوس وتبغي تبيع بنفس الثمن ما عمر شي واحد ما دارها. ما كاينش شي واحد كيقول لك نحيد لك الحجار ونوزان وكذا. حنا لا بلا حجر بلا حتى شي حاجه. ودي فوا الا دوز عندك الا كانت السلعه مازال نقيه كناخذوها من عندك الثمن باش خديتيها من عندنا. مثلا خديتي نقول لك ما عرفت المهم هاد السلسله هذه خديتيها من عندنا بجوج بيوم ب 19000 درهم وبقات نقيه عندك وزوينه وكذا شي مرات كيرجع ياخذها من عند لي كليون ب 19000 درهم بنفس الثمن باش خدوها النهار الاول. ما كاينش شي ذهبي كيدير هاد القضيه اللي حنا كنديروها ما عندناش مشكل. سلعتنا عارفين شنو فيها شاكره راسها شي حاجه طوب ما تديوهاش واحد اخر يطيح من قيمتها ويقول لك نحيد لك الحجر ولا شي حاجه رجعوها لينا حنا نيت واخا تكونوا بعاد عاودوا صيفطوها لينا وصيفطوا لكم فلوسكم. فوالا هادشي اللي علينا. شي حاجه واحده اخرى ما كايناش. فوالا هادشي اللي بغيت نوصل لكم. نتمنى الميساج يكون وصل حيت عارفين شنو عندنا سلعتنا الشكر راسها والحمد لله. كاع الناس اللي كياخذوا من عندنا كيعترفوا بهادشي هذا ودخلوا شوفوا لي كومونتير كاملين الحمد لله زوينين وعمر شي حاجه ما رجعت لينا والمعامله ديالنا ما كاينش بحالها. هادشي على لسان الناس حنا ماشي عارف باش ما تقولوش كنشكر السلعه ولا شي حاجه على لسان الناس اللي كيقولوا هادشي. غير البارح السيده خدات غير حويقات بحال هادو هاد الطوينكات اللي انا لابسه هنايا تصوبوا ليها بالنعاس ولا شي حاجه يعني نورمالمون هادو راه نيغليجابل شي حاجه رخيصه بزاف وجات غير لو جيست غير قالت لينا راه تهرسوا لي وكذا جات تشري وحده اخرين عطيناهم ليها كادو يعني ما تخلصناش فيهم عطيناها حويلقات وحده اخرين واخا راه دايرين شي 350 درهم ولا 400 درهم حلقات اللي دات عطيناهم ليها عادي ما كاينش مشكل. السيده عاوتاني يعني وقع ليها شي مشكل ولا شي حاجه كترجع لينا سلعتنا كنرجعوا ليها فلوسها ما كاينش مشكل. غتصيفطي لي العنوان ديال ورزازه تبيحيه زله خويا سيغ كوموند الا بغيتي نقدروا نصوبهم لك ما كاينش مشكل باش يصيفطوا الوجده. شكرا. ملي غيوصلوا لكم مول الامانه غادي تخلصيه ديك الساعه.
اي ولا لا عندك العنوان كيجيبوا لك تبارك الله عليكم معامله طب مالك عقدي. بيان سور الناس اللي تعاملوا معنا راه كاملين كيشهدوا بهذا الشيء هذا. الناس اللي بعد ما كيعرف يعني تولي تعاملوا مع دوطخ بيجوتري راه سي نورمال كتكون معامله خايبه. من حقكم انا راه ما كنلوم حتى شي واحد، كنقول من حقكم تخافوا، من حقكم تقولوا هاد الهضره هذه حيتاش كاينين بزاف اللي المعامله ديالهم الصراحه ما كتشجعش. هما كيخافوا على راسهم، ما يمكنلوش هو يدير هذا مارياج كيبقى ب 3400 درهم 68,000 ريال 68,000 ريال هاد الخاتم اللي لابسه هنا. سينو اختي كنتي كتهضري ليا على هذا اللي انا لابسه هنا، هذا كيبقى 58,000 ريال 1900 درهم يدير الحاجه باردون 1900 درهم هي 58,000 ريال. عندكم لي باك د مارياج ديال تاج الى ممكن تورينا عافاك اختي مع لي بري زكيه. راه حبيبتي وريتهم ديجا في اللايف ديال هاد النهار وفي اللايف ديال البارح، ماشي مشكل. قولي لي غير الثمن اللي يناسبك و نخلي نجبدو دابا نوري لك الخاتم اللي بغيتي. لا حاجه مزيانه كلها خيتي هذا بالخاتم كيعجبك على خاطرك تعرفي الغرام اللي فيه ثمنه. مرحبا بالكورمات بكلشي ديالها. زياد زيزو وفدوى نوره. الا كنتو في مدينه فاس بقى اجيو للمحل مرحبا على الراس والعين وتشوفوا داكشي بعينيكم. وهذا وحتى بالنسبه لفاش كنليفريو الا ما عجبكمش كترجعوهم لينا، ما كاينش مشكل كنردوا لكم فلوسكم. راه كيف دائما كنقول لكم المهم عندنا حنايا ماشي الربح المادي ولكن ليماج دو مارك. الناس ديال الماركتين كيف كنقول لكم دائما راه عارفين هذا الشيء هذا. كتهمنا الصوره ديال المحل، يعني دم وجهنا كي كنقولوا بالدارجه وبالعربيه. يعني المهم عندنا اننا الناس غير ياخذ لا ارتيكل ولا لا كوموند ديالو يتسلمها، ولا اللي شرا من عندك شي حاجه يرحمك عليها يدعي معك فيها، ماشي يدعي فيك ولا يدعي عليك ولا يدخل يكتب لنا شي كومونتير هنا يقول لك انا خديت من عندكم وسلعتكم خايبه ولا درت ولا داكشي ما بغيناش. والحمد لله سامح الشاري راه البنات تما الشاري والحمد في شي لايف درنا ولا في شي ارتيكل حنا كو سوا بوبليكاسيون ولا لايف وشي حاجه لقيتها كذوب ولا ما عجبنيش داكشي. وبنات بالمناسبه ديك سامح الاندلسي مامون خليل الله فاتي ارتيزان هادوك لي ناس ديالنا راه ما ساكنينش في فاس كلهم غير بلا ليفريزون. والحمد لله العلاقه طيبه معاهم، كيفرحوا كيعجبهم لي زارتيكل ويشهدوا بهذا الشيء. دائما الحمد لله راهم كيقولوها في لي كومونتير. ما عرفتش واش راهم كيسمعونا ولا لا، ولكن راهم عارفين هذا الشيء. سمحي يديك واخا صورنا لها بهال هذا اللي مقلوبه فيها درتها اللي قالت لك انا الصور وجاوبت في التليفون. صور لي باش نصيفطوها. الو وعليكم السلام اخيتي الله يحفظك. مول دابا اخيتي مرحبا اختي. صافي نصاوبوا لك اختي. واش كاينين الناس ديال 2000 درهم بغيت غير تكون عندي فكره وكنتمنى ما نكونش صدعتك. ايا العمراوي نو حبيبتي افيك بليزير مرحبا الله ودي موجودين حبيبتي. سنيسلات بهذا الثمن اللي بغيتي، الا بغيتي نقدر نوريها لك ما عنديش مشكل. واخا ما زعما بغيتي تاخدي غير فكره نقدر نوريها لك. خلي لي غير كومونتير دابا ونوريها لك. ورينا العلاقات. ريهام ايناس حبيبتي قبيله جاوبتك جوج مرات قلت لك دوزي بريفي غادي صيفط لك ياسين لي فوتو ديالهم افيك لي بري. دابا ما يمكنش في اللايف حيت كاينين بزاف ديال العلاقات ما نقدرش نجبد كل حاجه و سا برون بوكو دو طون دونك ما يصلحش. دوزي بريفي. بغيت قيله بالجوهره حافظه در الدوري. كاينه هذه اللي انا لابسه هنايا كيف ما كتشوفوا. الا بغيتي غير العلاقه بوحدها كتبقى ب 7100 درهم. هذه بوحدها هكا كتبقى 7100 درهم. هذه بوحدها هكا كتبقى ب 11900 درهم. هادو بجوج هكا. بغات لي حدا المارياج حيت حط لي انا واش ديال المارياج. الله يعطيك الصحة. ولفت نتفرج في اللايف ديالك. نبيلة ام ياسر مرحبا حبيبتي، مرحبا في اي وقت ومرحبا بكاع الناس اللي دائما متابعينا. ميرسي بوكو. مني خاتم ديال المارياج 40,000 اختي. ماجدة او ال وريتهم لكم عاد دابا. شوفي اللايف راه كيبقى اونجستري في لاباج ديالنا فيسبوك بيجو ريهام. اللي ما ابونيتي دخلي تابونا باش تبقاو تشوفوا لي بوبليكاسيون اللي كنلوحو ولا لي لايف ديالنا. وغادي تلقاي تما لي فوتو افيك لي بري. ولا عاودي اللايف ديال هاد النهار غادي تشوفي فيه خويت ماس ديال 40,000 ريال وكسر شي شويه وقل شي شويه. وحتى تقريبا لي لايف كاملين اللي كندير راه دائما كنوري لكم خويت مات المارياج. عارفاكم كتبغيو فينا بلاصه عندكم المحل. دريسيا ال لالا كاين في شارع الوفاء حي نرجس طريق صفر في مدينه فاس.
ولكن كيف دائما كنقول لكم كنديروا لا ليفرزون لجميع المدن المغربيه. راني كنشوف فيك، الله يحفظك وشكرا بزاف. لولا مروه مرحبا حبيبتي، في اي وقت اللي بغات شي حاجه ولا تخلي لي غير كومونتير ولا دوز بريفي على الراس والعين. فكريني نورهان حبيبتي قول سلسله، قولي لي الثمن اللي يناسبك باش نعرف شنو نوريك في سنيسلاس. مرحبا السلام عليكم. مرحبا. هي السلسله مكتوب فيها سندس. سماح واش راكي مازال معنا؟ خلي لي كومونتير باني الا كنتي مازال هنا. نزها كان سي تو بلاي بغيت نشوف دي موديل ديال السلام ورحمة الله. ويا جواد كي داير؟ صافا لاباس عليك؟ امور مزيان؟ الله يحفظك. واش راك عبد السياسي؟ اللهم لك الحمد. كي داير امور؟ اللهم لك الحمد. صحيحه. ايوا الصغيورين. لا سلك قول لك لو تلاكلي بصح دخل وسد الباب باش ما نطلع برا. اللهم لك الحمد اخي. جي وتسلم. حيدي هذا تا هو دات واحد السيده، هذاك ردا يجي ياخذ وهادو انت ديري راسك. غنلبس لكم واحد لونسومبل زوين بزاف البنات كلكم كتبغيو تشوفوه ديال لويزا ديال لويزات بلوتو. هانتوما حيت هذاك لونسومبل اللي كنت لابس خداتو واحد السيده بصح حتى هو حتى الا كانت مازال كتشوف معنا اللايف هو والخاتم اللي كنت لابسه نيت. فوالا شوفوا معايا البنات هاد لونسومبل اللي لبست لكم دابا ديال لويز. اختي جاوبيني واش عندكم غورميت بزياده؟ يا ديجا وي حبيبتي موجودين. ما شفتش الكومونتير ديالك لوليدات. الا بغيتي شي حاجه ما كاينش مشكل خلي لي غير كومونتير. فوالا نجي من فيسبوك. هذا 1800 درهم. على شحال؟ 1800. مازال عندك حلقه في يدك. هذه اختفي. شنو زعما ندير هاي وحده؟ لا صافي دافع. بلاتي داكشي اللي كنشوف. طلعي ضربت واش غسله. السلام فين كاين ياسين اليامي. المحل ديالنا كاين في شارع الوفاء حين نرجس طريق صفرو في مدينه فاس. واو على لونسومبل شحال زوين. وي لولا مروه زوين بزاف ديال فيه لي لويزات هنايا ديال الفروج من طبيعه الحال. شوفوا معايا كاينين هنا 4 ديال اللويزات هنايا، وحده هنا وحده هنا وهذا ومعاه لا كورميت فين درهم حتى 5000 درهم. اختي ناسي نورهان مرحبا حبيبتي. خليكم معايا اللي بغات. واش هادشي دهب خالص؟ ندى بن علي بيان سور دهب خالص. وهذا راه لويز بيور، راه لويزه وحده كدير 1700 درهم ديال الفروج. واش هادشي دهب؟ واش هاد المجوهرات دهب؟ صفيه طالبي وي بيان سور دهب حقيقي. فوالا شوفوا معايا هانتوما هذا الخاتم، هادو الحلقات، هذا اونسومبل كامل كيبقى ب 66000 درهم. 6 المليون 6 المليون شحال؟ 20000 ريال. 66000 درهم اللي هي 6 المليون و20000 ريال. فوالا شوفوا معايا. وعليكم السلام. شي حاجه زوينه بزاف. ما عرفتش واش كيبان لكم الفروج الفروج ولا لا. تغسلوا اي باش تغسلوه عاوتاني. ها نتوما شوفوا معايا جيسبيغ يكونوا كيبانوا لكم 400 راس الفروج. هذوك ما كيمشيوش بالقراب هذوك الكوليات الضربيين ديال الرافي. ايناس باهي راك انت اللي زوينه. ربي يخليك حبيبتي عويناتك اللي فنين خليك ليلي. سلم عليا سي قولي لي تغسلوه على ما تهودوا عاد الله يسهل عليه على التعامل ديالو والله.
ام سميره مرحبا حبيبتي حنا ملي مرحبا كنبغيو يوصل ان شاء حاجة الله ضروري غير على ما كنوصلوها. يسالي التليفون ونقول لها حيت خير كتلبس سنسلام كتب فيها كتعرف سندس تسنسلها. جي هان حبيبتي كيف قلت لكم السناسل هي ديال راه السميات هي راه ما نقدرش عندي نقول لكم الاسمنه هذا ديالهم هذاك نتوما اللي كتختاروا شي حاجة- السلسله شي اللي غادي حاجة بلدية، شي اللي غادي شهداء، تكتبوا فيها وعاد كنقول لكم لو بري ابري دابا- اختي دابا- هذاك براسلي اللي في يديك بشحال هادو بثلاثه كيبقاو 12000 درهم مليون و40000 ريال مليون و40000 ريال 12000 درهم بالنسبه للونسومبل كامل هذا د اللويزه مليون و40,000 كيبقى ب 66000 درهم اللي هي 6 مليون و20000 ريال داكشي اللي بقى الناس كتموت وانتم ام رضا حبيبتي راني وضحت لكم قبيله هاد المساله هذه ما بغيتش نولي نعاود نهضر فيها ان شاء الله حنا كنتغلبوا على الوباء وغادي ما غاديش يبقى ان شاء الله باذن الله يعني إلا كان يكفي عندك العنوان وعندكم اننا الوصفة كنديروا الاحتياطات اللازمه وان شاء الله كلشي غادي يولي بخير وعلى خير وحيت بزاف السوجي ما بغيتش نولي ندوي فيه فوالا ويكون عندنا التفكير الايجابي ماشي السلبي يعني ماشي غنوقفوا حياتنا ونبقاو سادين علينا وكنمرضوا وكنبكيو وداكشي وهذا ولا اذا خصنا نكملوا حياتنا نشوف سناسل اختي مرحبا اختي نور غير خليك معايا يكمل غير ياسين التليفون ونوريكم الناس السلام تبارك الله ما شاء الله عليك فوزيه الحافظ الله يبارك فيك اختي ميرسي بوكو تبارك الله على الفنون النبيله ام ياسر ربي يخليك كلشي غزال وانت كسر ندى انتما اللي فنين واش انا عندي هاد الناس كاملين متبعيني ودائما معايا في اللايف وما نكونش وما ندويش زوين وما نهضرش معاكم زوين شكرا لكم بزاف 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 والله العظيم انا كنبغيكم بزاف كلكم وكاع الناس اللي دائما كاع البنات بعدا سورتو البنات انا كنحماق البنات صحاباتي اللي ديما معايا في اللايف شكرا لكم بزاف لي بغاسلي زين بغازينا ناني 12000 درهم مليون و40000 ريال تبارك الله عليك الله يبارك فيك فين ساكنه جميله حبيبتي في شارع الوفاء حين نرجس رقصفرو في مدينه فاس السلام عليكم اختي لطيفه ارغال وعليكم السلام سلام سلام درهم اللي في يديك اليسرى هادو اذا عزيزه النير ديرهم داك الريسي انت اللي زوينه ربي يخليك حبيبتي عزيزه عوينات كلفني الخواتم اختي هشام خويا الخاتم ديال المغياج كيبقى ب 68,000 ريال هي 3400 درهم 3400 درهم هذا اللي انا لابسه هنا كيبقى ب 3500 درهم 70,000 ريال بالنسبه لهذا كيبقى ب 1800 درهم هذا 1800 درهم بالنسبه لهذا كيبقى ب 6500 درهم 130,000 ريال 6500 درهم هذا الخاتم هذا شحال غورميت لويزات 20,000 درهم 2 المليون هذه كتبقى ب 20,000 درهم هي 2 المليون ياك ما غلطتش 20,000 درهم مازال عاقله على لي بري وريني عافاك شي سلسله 40,000 ريال ام احمد ريحانه شي سلسله ديال 40,000 ريال شحال غورميت لويزات لطيفه ارغال حبيبتي كيف قلت لك 20,000 درهم اللي هي 2 المليون واش كديروا تسهيلات اصلا خديجه اختي باس بريفي فينا تبارك الله انت اللي داب نورا او ال ربي يخليك اختي شكرا بزاف غرميت لي في يديك اليسرى هذه اليمنى ما عرفتش المهم يمكن كيقلب لكم هذا تيلي زعما فهمتوني شنو بغيت نقصد فوالا هذه كتبقى ب 6000 درهم 120,000 ريال هذا الكورميط ب 120,000 ريال هذه البنات ب 42,000 ريال بالنسبه للاخت اللي بغات سلسله ب 40,000 ريال دي كتبقى ب 42 2100 درهم 2100 درهم هذه كتبقى غير ب 2000 درهم 2000 درهم وي 40,000 ريال هذه اللي فيها الخميسه كتبقى غير ب 2000 درهم اللي هي 40,000 ريال باردون هذه كتبقى ب 2000 درهم مالك عقدي انا كنحماق عليك تبارك الله عليك ما شاء الله الله يبارك فيك حبيبتي انا كنتسطح عليك خليك ليلي شكرا بزاف سلام اختي انا في الجنوب كنخدم زيد شي حاجه مرحبا باختي حياه ام سيف مرحبا نشوف سناسل غادكو عافاك سناسل غادكو ما بقاوش تباعوا علينا كاملين اخر وحده بعتها البارح جو بونس الا بغيتي سور كوموند مرحبا فوالا شوفوا معايا هادي كتبقى ب 2000 درهم هادي 2000 درهم هادي ب 2100
نشوف سناسل هادو شي حاجه يمدينا تبارك الله اختي كنشجعو وكتبيعو ديما خاص كاين شي حاجه اخرى بدنا نشوفوها انت اللي بلوكي 6600 درهم غادي نعجبك غادي نعجبك شي حاجه اخرى فوالا 2,123 ريال. السلام عليكم الرئيس 6600 درهم هي 6,120 ألف ريال. سارة علوي سارة علوي 66,000 درهم هي 6,120 ألف ريال. قلتي انا غير 6,120 ألف ريال. المهم ما تزيدوش عليا. 6,120 ألف ريال حبيبي برك زين نجي لهداك اللي هذا. ناديه وي حبيبتي راه غير حيتاش كسرت لي مونطون داكشي علاش 66,000 درهم هو هذاك الثمن اللي قلتي. انا يديك لي 100 تلفت ياسمين يدي لي 100 هادي دونك هانتي اختي شوفي معايا هادي كتبقى ب 6000 درهم 6000 درهم اللي هي 120 ألف ريال. وعليكم السلام مريم هاكي الله يحفظك وراسك طيب الله يحفظك انا داك اللي سونا تليفوني هذه المره جاوبني ها ما عرفتش شكون. المهم الا سونا جاوب شحال الخواتم هشام بالنسبه لهذا الخاتم اللي انا لابسه هنا كيبقى ب 160 ألف ريال 3000 بغيتي شي حاجه نصيفطوها لك 400 درهم. سلام جو بو te parler en privé. اميل فيرانديس وي مرحبا على راس والعين. دخل عندي الواتساب ولا اللي خصك شي حاجه صار. نصيفطها لك فيك تسي تبارك الله عليك حبيبتي. شحال داك الخاتم مرحبا ديال المرياج خويا، اللي بغيتي شي حاجة فيه نصيفطها مريم لك. الشاد مرحبا. بالنسبه لهاد الخاتم ديال المرياج اللي لابسه هنا كيبقى ب مرحبا 3400 درهم اللي هي 68 ألف ريال. 3400 درهم 68 ألف ريال بالنسبه لهذا ديال المرياج اللي لابسه هنايا. تبارك الله نبيله ام ياسر ميرسي بوكو. كرمات ديال الرجال شوفي جاوبي خليه داخل قولي شكون فينا كتبغوا ثمن الدجاج دقق لي في يديك فيها كرمات. مريم جاوبي على التليفون. حتى واحد ما كيبغي يدير كرمات في يديك كايسه شحال عافاك 12000 درهم 12000 درهم بالنسبه لهادو. واش قلتي ريحان راه مشغوله دابا 3000 كيف قلت لكم 12000 درهم اللي هي 1,040,000 ريال. ثمن جد مناسب. شكون كاين شي حاجه جد عليها فاش كدير هذا بلدات كدير فك اختي هذاك الكرافاج شحال قولي لي او ناديه هراكي وي راني كنقول لكم لي بري اون. السلام عليكم. عليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. مرحبا شحال وعليكم السلام فوزيه فيلالي اورينا سناسل غادكو خلود حبيبتي ما بقاوش لينا سنسلات غادكو تسناو شويه ديال الوقت وان شاء الله غادي ندخلوهم. يلا جبناهم وسالوا. واش ذهب بيان سور ذهب بيغ 18 كارا شحال الغرام اختي. من طبيعه الحال هادو ديال اللويز اللي انا لابسه اللويزات راهم ديال 21 ماشي 18 كارا. راكم عارفين اللويز ماشي بحال الذهب العادي هو ديال 21
كارا. وديال الفروج هادشي كامل اللي انا لابسه كيف ما كتشوفوا معايا. والثمن ديال لونسومبل كامل كيبقى ب 66000 درهم اللي هي 6,120,000 ريال. شي سلسله طويله ما تكونش غليظه. مالك عقدي شي سلسله طويله. مالك عقدي حبيبتي قولي لي البيدجي اللي عندك زعما المونطون اللي يناسبك انت. ما نعرف شنو نوريك على حسب الثمن اللي يناسبك انت. غير قولي لي الثمن وانا معاك. عندك الطول ديال الرجال نانا نور حبيبتي قولي لي غير الثمن تانتي اللي يناسبك باش نعرف نوريك في سنيسلات ديال البنيتات الصغار حيت كاينين بزاف. يعني الثمن اللي يناسبك واش نوريك شي حاجه ثقيله ولا شي حاجه موين على حسب. فوالا بالنسبه بونجور عافاك ديال لويز. لونسومبل ديال لويز كيبقى ب 66000 درهم 66000 درهم اللي هي 6,120,000 ريال. كيف ما كتشوفوا فيه لا باغ لي بوكل البراسلي وحتى الكوليي ديالو. ولكن دابا هاد المره غادي فوالا كيف قلت لكم كيبقى ب 6,120,000 ريال. لونسومبل كامل كيدير 66000 درهم. مالك عقدي ماشي عقدي زيد 2000 درهم تكون طويله حبيبتي. عاد دابا وريتك سنيسله وريتكم سنيسلات ديال 2000 درهم راهم طوال. يعني الا بغيتي دوزي بريفي راه رقم ايبانغلي لتحت ولكن ما يمكنش تكون طويله بزاف. طويله حيت لهنا كتجي التعليقه ديالها. راني عاد دابا وريت لكم جوج. وريتكم وحده ديال 2100 وحده ديال 2000 درهم. فوالا بالنسبه للبنات اللي اول مره كيشوفوا معنا اللايف ما تنساوش تابوناو في لاباج ديالنا فيسبوك بجو ريهام. وخذوا الرقم ديالنا. الناس اللي ما قدرتش نجاوبهم على لي كومونتير ديالهم خذوا الرقم ديالنا راه ايبانغلي في لي كومونتير لتحت 0661 72 24 79. هذا هو الرقم ديالنا. قولوا صيفطوا لينا ميساج بريفي تما. واللي بغات شي حاجه مرحبا على راس والعين. بالصحه والراحه بالنسبه للناس اللي تقداو من عندنا النهار ولا لي كوموندات شي حاجه بصحتها وراحتها. شكرا لكم بزاف على التتبع ديالكم. نزيدو شي حاجه صافي. لا صافي شفتهم بغيت طوال منهم ديالها شحال الكوميطات ديال العنق خريشات مابقاوش. فارومون يا حبيبتي ما بقاوش ان شاء الله غادي يكونوا. ولكن خاص شويه في الثمن ديال الحجوج. العاديين ما بقاوش ان شاء الله غادي يكونوا. غندخلهم وغادي نوريهم لكم ان شاء الله. شكرا لكم بزاف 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 وشكرا على لي كومونتير الزوينين ديالكم وعلى الناس الرائعين اللي دائما كيتبعوني دائما كيكونوا معايا حيت انا كنبغيكم بزاف بزاف. على امل اللقاء بكم في لايف جديد ان شاء الله مع دي زارتيكل جداد. السلام عليكم تهلاو لي فراسكم. السلام عليكم.